السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة صحتكم؟ بخير؟ هاني بنت اختي باني عليك لامان. كي دايرة؟ بخير؟ كي دايرة صحتكم؟ لا اختي، ما عندوش السادس. لا لا ولدي، ما عندناش، ولكن حنا راه ربحنا في ال compte ديالنا 100 K. قلت نحتفل معكم، واخا كان عندي شي شغل وداكشي، ولكن ضروري خصني نحتفل معكم. مرحبا بكم. عليكم السلام اختي نانو، كي دايره؟ لاباس عليك؟ عليكم السلام ام علي. كلشي مشيتي قدتي تخرقتي، هادشي اللي كاين. عليكم السلام، كي دايرين؟ بخير؟ شكرا لك، الله يعطيك الخير اختي نانو، شكرا لكم البنات. راه كتبت لكم في هذا في العنوان ديال ال live، كتبت لكم مبروك علينا كاملين. الله يحفظك اختي ناديه، شكرا لك، الله يحفظك. بنت المهدي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ مغربية هي هي على جلال. الله يحفظك اختي، انت اختي الله يخلف على prêt-à-porter. اشري طالع وتهني مع راسك، واخا الحاجة التقليدية كتكون زوينه، كتشري طالع تتكون زوينه. الله يحفظك حليمة مغربيه، الله يحفظك حبيبتي وهبه. يلا البنات، يلا كلشي بنا الناس يفرحوا بنا. البنات يدخلوا عندنا ال live، الويفي خدام عندنا 39 واحد، يقدر 40 يقدر، وعندنا 1.8 K ديال التكبيسات. بينا كثرات ال partage والتكباسات البنات. كلشي البنات بغيت يضحكوا ويفرحوا اليوم. الله يحفظك اختي نانو، امين لينا، عقبالينا كاملين يا ربي من كلشي ديالكم. الحمد لله. هبه، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ دايرة صحيحتك؟ بخير؟ مغربيه، الله يحفظك اختي، الله يحفظك مغربيه، شكرا لك، الله يعطيك الخير هبه، شكرا لك على قليباتك حبيبتي، شكرا لك. بنت المهدي تاني، الغرامة فين كاينه؟ يلا اليوم الغرامه، اليوم نسيت ما حطيت لكم في الهدف شي سبع ولا نمر. يلا عطيونا هي تكيبيسات البنات وال partage. ال live اللي غادي يكون جدا ممتع، غادي نجلسو فيه تقريبا واحد تيدوي العصر ان شاء الله. حنا موانسين بعضياتنا، اللي بغات تدخل معنا مرحبا بها. كتبوا لي الصوت والصورة واش مقادين، تبان لي كلشي هو هذاك. الله يحفظك نانو، شكرا لك حبيبتي، الله يعطيك الخير، شكرا لك الحضور ديالكم في ال live معايا، في live كم اللي متواضع، اللي ما فيه نوبة نفرحوا فيه، نوبة نتعلموا فيه، نوبة نشطوا فيه، نوبة نذكروا فيه الله، نوبة كل نوبة اش كنديروا فيه. الحمد لله، live محترم يستحق تشجيع، هادشي اللي كاين. الله يحفظك يا حليمه، شكرا لك، كلشي هو هذاك الزين ديالي، الله يحفظكم، شكرا لك. مسكوته مسكوت مدام، مرحبا بك اختي مسكوته مدام، مرحبا. هبه، شكرا لك حبيبه. بغيت كثرة ال partage البنات، نتوما 70 وحده تقريبا، كلشي كل وحده ت partager ال live. يدخلوا البنات، واللي عندها شي سؤال بتحطو مرحبا بها، اللي عندها شي عراضه، اللي عندها شي مشكل في الخدمه، اللي عندها شي مشكل في هادشي ديال الثياب، اللي عندها شي حاجة بتفوج على قلبها، اليوم الباب مفتوح ومفتوح للجميع، مرحبا. تا الباب ديما حله هنا مفتوح، ولكن اليوم بينا نهضروا بزاف المواضيع ان شاء الله الا بغى الله. زهره، مرحبا بك اختي قادري، مرحبا بك. سما، شكرا لك حبيبه ديالي. الزهره، الله يحفظك على كثرة ال partage. يلا البنات، سما كتب partageات. يلا البنات، شكرا لك اختي سما، مرحبا على ال partage. نشوفوا البنات اللي كي partagerيو والناس اللي ما كت partagerيش. الناس اللي كت partager راه ال live تيكون زوين، تت partager كتشهري، كي تنقولوا بالدارجة تتفضحي ال live، يعني كلشي كيدخل ليه، اللي بغانا واللي ما بغانا. بنت المهدي، شكرا على ال partage. ولا لا سما كت partager plusieurs fois. حليمه، بغيت اقتراحات لحفل النجاح، غادي نقولوها ان شاء الله. حليمه، عطينا ال partage الله يرضي عليك، الله يحفظك حبيبتي، باش يطلع ال live، باش يكون زوين. حتى الاقتراحات ديال الناس راه كيحطوا في ال live، كيحطوا لينا في ال commentaireات، كيحطوا اشياء زوينة كنتمشاو عليها. بعض المرات كيحطوا لنا افكار و des idées اللي انا ما نقدرش نقول لهم لكم، تتلقاوهم هما تيقولوهم لكم. حليمه، شكرا ليك، اسامة ونانو والزهره. يلا البنات، شوفوا ملي partageيتو ال live طلع ال live. هانتوما تبارك الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيد الخلق عليه افضل الصلاة والسلام. البنات ديروا لي follow، عندي محتوى جديد للاكل الصحي. مرحبا بك لبنى، شجعوني. يلا شا قالت لك؟ عندها محتوى صحي للاكل، باينة من ال profil بانها دايرة محتوى الاكل صحي، راه شي حاجة اللي زوينه. اللي بغى يتبع ريجيم، بغى يتبع الماكلة الصحيه، مرحبا به. يلا البنات، يلا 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 يلا. لا لا لبنى، عطينا عطينا الحبيبة ديالي، يلا عطينا عطينا تكيبيسات. لبنى لبنى لبنى، قليباتك يا حبيبتي، يا قليباتك الزوينين. لبنى، عطينا ال partage. نور، اهلا. جماعة محتاجه 100 جنيه، انت لسه بتطلبي 100 جنيه؟ والله ما عطاها لك احد. هي بتسوي كم بالمغربي ال 100 جنيه؟ ما بعرف. مرحبا. يلا سما، شكرا لك. 155 وحده. واليوم توريا حققت، واخا شوفوا هاد 100 K اللي شديت انا في les abonnés ديالكم وديالي، ولكن المشكل فين كاين هو انني كون بغيت المبتغى ديالي كون بقيت نطلق اللايفات نحققها قبل، ولكن انا عرفتوني كيفاش دايرة حياتي الشخصية والعمليه، ثم اللايف، يعني اللايف تيجي في اخر حاجه. داكشي باش تنقول البنات اللي مساليه تدخل معنا للتكباس، اللي ما مساليش تمشي تخدم خدمتها وتقابل شغلها هو الاول. ان اللايف وهذا الشيء ديال التليفونات، مواقع التواصل الاجتماعي، كاين اللي كيبقى تيولي مدمن عليها. كيف نحاولوا نديروهم هما اخر حاجة حتى نكملوا شغلاتنا. مرحبا بكم وبيلا، مرحبا بك اختي او بيلا، الله يحفظك اختي زهره، شكرا. الناس راه كت partager وكتكبس، يلا كلشي تكبيسات و partage. يلا اول سؤال غادي نجاوبوا عليه، اول سؤال في اي domaine، في اي حاجة بغيت تحط بينا نجاوبوا عليه قدر المستطاع اللي عرفنا. هادشي اللي كاين على حسب المستطاع ديالنا. يلا الا كان تاع الاكل حنا حاضرين ناظرين الحمد لله. بالنسبة لهذاك الفيديو ديال التفايه هو اللي طلع لي 100 K. منين درت فيديو هضرت على التفايه لقيت les commentaires راه قريتهم، غير انا باقي ما ساليتش باش نعلق على البنات اللي كاينين. شي بنات اللي حطوا تعاليق زوينة وباحترام على التفايه، ولكن انا كنقول لكم بان هذيك التفايه اللي حتى نحط لكم هي اختي حليمه، ضروري ننصحهم من مصلحتهم، ضروري اختي حليمه، حيت الا ما كنتش كنصح البنات لمصلحتهم، انا ام، انا زوجه ثم ام وانسانه خدامه، يعني كنحترم الخدمة ديالي، يعني الاولويات الحياة الشخصية والعملية اول حاجة والاسرية والعائليه، عاد كتجي المواقع التواصل الاجتماعي. الناس كيتبعوا التليفون تيبقاو شادينو، ما تتحسوش براسكم تتمرضوا؟ ما كتحسوش براسكم بانكم ما درتو والو؟ تنوضي تلقاي الدار مرونة وتتلقاي راسك شاده التليفون. علاش انا حطيت في هاد الوقيته اللايف؟ هاد الوقيته تيكونوا الناس سالاو غداهم، تكاو القيلوله وتسارحوا وكملوا وتي قاعدين دابا شادين التليفونات. كاينين شي سبيعات اللي كنفرحوا في التليفون ملي كنسالو شغلنا وكنسالو مسؤولياتنا وكلشي، وليداتنا بخير وعلى خير، كل واكل كلشي شارب، مول الدار تا هو بخير قانع، كلشي مقاد، دار نقية وكلشي هو هذاك وخدمتك مديوره، هذيك الساعة شدي التليفون، شكون اللي غادي يحبسك؟ لاله مالك زوينه، كي دايره؟ لاباس عليك؟ الحمد لله اختي اس اس اس، مرحبا بك اختي، الله يحفظكم، الله يجازيكم بخير، شكرا. بالنسبة للتفايه علاش بغيت نهضر، هذاك هو الفيديو اللي طلع. كنت سحبني بحال هكا نعود نحط لكم بحال هذا، ولكن انا ما عرفتوني، انا ماشي شي وحده اللي اعوذ بالله من قلت انا على تنبقى ن provoquer باش يطلعوا لي المشاهدين المشاهدة وداك الشيء، ما عنديش مشكل. اي حاجة بانت لي نصيحة قطعتها من اللايف كرمي، هذاك راه مقطوع من اللايف. بغيت نهضر اولا عليه الناس اللي معنا وانتقدوا، ماشي انتقدوا وانما عطوا افكار زوينة ليهم. كنقول لهم بان التفايه اللي هضرت عليها، تفايه العرس، التفايه تاع كسكسو اللي كنت درت معكم، الناس اللي كانوا معنا في اللايف شافوها في اللايف، وهضرت لهم على التفايه تاع كسكسو اللي ما فيه لا الفيتا لا والو، يعني التفايه تاع كسكسو فيه الكريعه وخيزو و les choux والقرعه الحمراء وما فيش الحمص، حيت كانت هذوك الناس كانت عندهم حساسية من الحمص. الا عقلتو، الناس اللي كان عندهم حساسية من اللحم وحساسيه من الدجاج وكان عندهم حساسية من الحوت، من كاوكاو، من اللوز، من الحليب، كانت عندي واحد المجموعة الناس عندهم الحساسيات وقمت بهم الحمد لله. 5 ايام ديال الخدمة دازت بدون خطا، اللهم لك الحمد والشكر. تخدمي عقلك. بالنسبة لهذيك التفايه انا كندير هذيك هي طريقتي المعتمده، ولا كنت بغيت التفايه بغيت نديرها فوق الدجاج عادي او لا نزين بها شي طبق، ما تنديرش المرق كسكسو، اصلا ما كيكونش عندك. في بلاصة مرق الكسكس كديري الماء وكديري شوية ديال التبزيره اللي هي سكينجبير والبزار، القرفه راه عندك تما. هذه اول حاجه، حيت الناس قال لك لا المرق فيه المذاق الفيتا، اصلا ما كانش الفيتا تما، ونهار كتكون الفيتا واخا داكشي كنهز من المرق تاع كسكسو كنبنن التفايه كتجي بنينه، ما كتبقاش مذاق الفيتا. الفيتا هي الناس اللي تيمشيو مع ديك الفكرة تاع الفيتا فيها النكهة خايبة او لا النكهة مجهده او لا، لا لا، لا، هي محفور محفور. مازال نقول لك هي ملي يكون محفور ما نهزش منه، من الفيتا لا. هاد الفيتا اللي كاينه غليظة زوينه، بالعكس كتعطينا واحد الرغه اللي زوين. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، الناس اللي قالوا لي القرفه مطحونه، انا contre القرفه المطحونه، وانتم لكم الراي، لان القرفه عواد كتعطي واحد اللون زوين وكتخلي لنا البصله شفافة صافية ما فيهاش نقيطات. نهار اللي تشوفوني درت القرفه مطحونه عرفوا تما راه ما عنديش القرفه عواد. القرفه عواد كتجيبها الطوب، بحال كي تنقولوا في ملي كنكونوا كنطيبوا الدجاج ديال البسطيله ما كنديروش القرفه في الطياب، تنديروا القرفه عواد، ما كنديروش القرفه من poudre. ال poudre اول حاجة كتخلي لنا الحبيبات، ثاني حاجة كتغمق لينا اللون، مع احتراماتي للجميع. بالنسبة لكل شي دقه وحده، كل شي دقه وحده كيعطيك واحد البصله اللي هي مبننه، شفافه، شاده اللون، معسله، مقاده، كلشي طيب دقه وحده، كلشي منسم مع بعضياتو. الغطا اللي غطيت الطفايه كنغطيها، علاش كنغطيها؟ طيب البصله خاصها طيب عاد تعسل. ما يمكنش نجيو نعسلو البصله نردوها بلاستيكيه، خاصنا نطيبوها وتبقى شاده الشكل ديالها، وخصنا نعسلوها وما تكونش caramélisée، يعني ما تشدش داك اللون المحروق، ماشي تتحرق لنا التفايه عاد نطيبوها، لا. Une fois كتخدم بهذيك الطريقه، الناس اللي كانوا معنا في ال live راه شافوها كيفاش كتجي. ماشي اي واحد دار بحال هاد الطريقة بلا نقولوا لا طريقتنا، انا طريقتي وانتي طريقتك، وكل كيرتاح في طريقته. حنا كنعطيو الفائدة للناس، واللي بغات تجرب، اللي ما بغاتش، اللي جرباتها راه عجبها الحال، واللي ما جرباتهاش ومقتنعه بداكشي اللي كدير، تنقول لك chapeau، bonjour، تبارك الله عليك، ما عندي ما نقول. هادشي اللي كاينه. بسوم، مرحبا بك. تبنن عاد تكرمل، وماشي تكرمل، هي تعسل تعقاد. خصها تكون داك العسل، داك ملي كتبداي تتحركيها كتنزل ديك الدمعة ثقيلة ديال العسل ديك الساعة عندك، لان une fois كتبرد كتجمع. درتيها في شي حكيك مدور كتبقى مدوره، درتيها في حكيك مثلث كتشد لك الحجم. ما خصهاش تكرمل، الا تكرملات ما كتبقاش زوينه. هادشي اللي كانت تتولي مرة تتبعها المروره. Ce qui fait العسل هذاك السكر ما خصوش يطيب واحد المدة اللي كثيرة حتى يولي مكرمل لينا. اتفقنا البنات؟ المهم هذا الفيديو اللي كان زوين وكان top، زعما طلع واحد نسبه الناس اللي شافتو، نسبه الناس اللي دخلوا عنده تبارك الله وداروا ليه like، وكاينين الناس اللي عطاو اقتراحات كي قلت، وبرافو عليهم. ما عندي ما نقول. حنا ما نقولوش الطبخ عنده باب واحد، الطبخ عنده بيبان بزاف، ولكن عنده اذواق. كاين اللي كيعجبو هذا الباب هذا وكيذوقو كيعجبو، كيمشي للباب الاخر ما كيعجبوش. لذلك كنقولوا الطبخ ميدان اللي هو فيه مختلف الاطباق، مختلف الاذواق. كل واحد انا عجبني هذا، انت ما عجبكش. واحد كياكل الحوت ما كياكلش الاخر تياكل الدجاج، هكذا ومثال. يلا البنات الحبيبه، بغيت نخدم معاك انا، راه كوزينه ولا اللي كتعرف شي حد cuisinier. مرحبا بك اختي زهيره. بالنسبة دابا ناعسه شوية القضيه، ناعسه. الناس اللي كيعرفوا في مراكش بان هاد الوقيته شهر 6 باقي ما شدوش الناس، نشوف تما تا هما واش يشدوا النتائج ولا شنو. المهم دابا بغات تجي غادي تشوفوا فيديو، غادي تشوفوا اسر، يعني غادي يكونوا مع وليداتهم، غادي يجيو دابا العائلات. احسن génération كنخدم معاها هي دول كيكونوا مع الرجال مع وليداتهم، وتيكونوا الاباء الكبار ديالهم الاحفاد، وتيجيبوا الاحفاد ديالهم معاهم. كتكون واحد المجموعات، لان دابا قضية شوية stable، مازال ما كاينش، ما مزهراش بزاف. وان شاء الله راه اختي الا قلبتي غادي تلقاي. بالنسبة لي انا راه قال لك اللي كيبيع صاحبو كيبيع نتاعو. كاينين عندي البنات وكاينين عندي العيالات اللي كيخدموا معايا. دابا نهار نحتاج الزيادة غادي نحل ال live ونقول لكم راه محتاجه، وانا راه كنلقى الخدامي، ماشي ما كنلقاهمش، ولكن ما بغيتش نخلي المحتوى ديالي نبدا نحل ال live ندير التسمسير في الخدمه. يعني بدا ماشي كاع انا بغيت ندير التسمسير، يعني بغيت نطلق ال live، بغيت نبدا نقولها كاينه خدمة هنا، كاينه خدمة هنا، كاينه خدمة هنا، بغيت نتسمى بحال سمساره في الخدمه. كيف انا كنلوح عليكم في ال live وقت اللي سمعت شي خدمة كاينه راه كنلوح عليكم في ال live عادي، تنكونوا خدامين وتنقول لكم ما كاين ما كاين. هادشي اللي كاين. الناس اللي كتحضر معنا، عافاك فين maison d'hôtes؟ ماشا اين maison d'hôtes اختي؟ ما تنخدمش انا في maison d'hôtes. الا شفتو داك الفيديو اللي فيه maison d'hôtes، هذيك راه هذاك خدمنا فيه واحد l'event، يعني خدمنا فيه واحد الحفلة الا عقلتو ليلة العيد. الفيديو اللي بتشوفوا الاخراني تاع maison d'hôtes، هذاك راه ماشي، ما كنخدمش فيها ديما، هذاك كانوا فيها clients اللي خدمنا لهم البيفي تما. مرحبا اختي مسكوت، شكرا لك حبيبه ديالي. يلا البنات عطيونا نتوما تبارك الله 195 وحده، التكبيسات وال partage ضروريين، ومبروك علينا 100 K. والناس اللي داخله معنا لينا، شكرا لك، الله يعطيك الخير حبيبه. الناس اللي داخله معنا دروكا وعندها شي سؤال، مرحبا. يلا حطي السؤال ديالك، انت حطي السؤال وانا نجاوبك. مرحبا. يلا شكون اللي عندها شي سؤال في شي حاجه، في اي حاجه؟ حنا بنهضروا اليوم في عامية المواضيع، يعني غادي نهضروا بزاف الامور دينيه، شخصيه، مشاكل زوجيه، مطبخيه مع الاولاد وهكذا. زهرة، شكرا لك اختي زهرة. وواحد جوج ثلاثة زهرة، الله يعطيك الخير اختي على كثرة ال partage، شكرا لك. ماشا، بغيت نجي انا et خوالاتي، الله يحفظهم ليك، المراكش. مرحبا بك. شي فيلا تكون فيها كل شيء. اول حاجة ماشا، بغيت نقول لك واحد المعلومة اللي هي زوينه. الا كنتي نتيا زعما ميسوره. وبغيتي شي حاجة اللي مضمونه، دخلي ل Airbnb، تما غادي تلقاي الفيلات وغادي تشوفي على حساب الثمن اللي بغيتي نتيا والفيلا شحال تسع من اشخاص. يعني ماشي تجي وتقولي بغيت، حيت مول الفيلا كيفرض عليك الاشخاص اللي بيباتوا فيها على حساب les lits وعلى حساب les chambres. ثاني حاجه، كل حاجة والثمن ديالها. بغيتي الحاجة ال high كتكون، وتا هما تيكونوا، انت كيكون عندك عليهم قانون وهما تيكونوا عليهم قانون. المهم تتكونوا نتوما مضمونين ضامنين بعضياتكم، عندك الحقوق ديالك، عندهم الحقوق ديالهم. هادشي اللي كاين. وال live كيتسجل البنات، الناس اللي كتسجل ال live شكرا لكم. شي حد اللي ديما كندخل ال live كنطلقو تيبدا تيصور ال live وتيهزو. تنتمنى هذا اللي كيهز ال live يفضحني في مواقع التواصل الاجتماعي، مرحبا بك، ويحطوا في شي بلايص اللي يكونوا محتوى ديالهم نقي وزوين، ما يحطوش ليا اللايفات ديالي، حيت نهار نلقى شي حد حط ليا live ديالي في شي بلاصة اللي ماشي هي هذيك غادي، راه دابا ولا هادشي ساهل، ولا تتبقى تتابعي الانسان. هادشي اللي كاين. مرحبا. هذيك السلام عليكم، الله يخليك لي شي دواء، بلاتي، شي دواء ضد مرض الكوليسترول. يا اختي اش بغيت نقول لك بالنسبة للكوليسترول؟ راه اختي تيقولوا، الله اعلم، بالنسبة للتغذيه اهم دواء هي التغذيه. ما غاديش ديري الدواء، غادي ديري تغذيتك، تحيدي منها الشحوم والماكله البيته والاشياء اللي كتكون دهنية والزيوتات والمقليات والكياكي وداكشي كله، كتديري واحد الماكلة صحيه. كنظن معنا واحد السيدة دخلت دابا قالت لك بان عندها اكل صحي، ممكن تزوريها وتشوفي على الله تلقاي شي حاجة اللي تفيدك. اما باش نقول لك انا شي دواء ما نقدرش الحبيبة ديالي. هادشي اللي كاين، باش ما ندخلوش على ال domaine ديال الناس الاخرين. حنا ملي كنلوحو شي دواء اللي هو مجرب، شي حاجة اللي هي تقليدية traditionnelle، يعني داكشي باش كنا تنداو في ديورنا من الحاجة اللي كناكلو. ما عمرك تسمعيني قلت لك انا سيري جيبي شي حاجة ما كايناش، ما تتكالش اصلا وتاكليها. الحاجة اللي كناكلو من التغذية ديالتنا كنديروا الادوية ديالنا. هادشي اللي كاين. مرحبا بك اختي والله يشافي ويعافي. علي دريسي، شكرا لك على ال partage. اختي زهره قديري، مرحبا بك اختي وشكرا على ال partage. يلا السؤال اللي بعده، نتمنى يكون شي سؤال اللي المهم في جميع المجالات. مرحبا بكم على حسب المستطاع ديالي. انا ماشي انا موسوعة صغيرة ولكن يعترف بها الحمد لله. عليكم السلام مليك مايا، مرحبا بك. شكرا لك على ال partage. يلا اللي عندها شي سؤال. ça va très bien حبيبه، شكرا لك. اسماء الشاكير، مرحبا بك اختي وشكرا لك على ال partage تاع ال live. شوفوا ملي كتبارطاجيو ال live كيطلع ال live. الناس اللي مهتمه، ملي كتهتم ملي كنكون في الكوزينة كيعجبكم الحال. دابا اليوم انا في داري ما نقدرش نطلق لكم من الكوزينة حيت اصلا ما طيبت غدايا وكملت. الله يحفظك اختي فلور، شكرا لك حبيبتي، شكرا، الله يعطيك الخير. شكرا لك على الادريسي على ال partage. merci beaucoup ma sœur، j'ai appris beaucoup de choses avec toi. merci beaucoup اختي مالك، الله يحفظك، شكرا. بصحتك وبراحتك حبيبه ديالي. عطينا الدجاج واللحم المدغمر، هي اللي ما تعاودش. اختي مالك دروك، يلا كلكم بغيتو الدجاج المدغمر، نبداو به هو الاولاني واللحم المدغمر، الدجاج بالدغميره واللحم بالدغميره. que Dieu te protège toi aussi، merci beaucoup. يلا عليكم السلام شيوات بلادي نور الهدى، عافاك شي دواء المصران عافاك. الله يعطيك الصحة اختي. راه ما عنديش انا الادويه، انا راه غير نشارك معكم اشياء كنديرها في داري. بالنسبة للمصران راه شي حاجة اللي خصنا نهتموا بها ضروري ضروري. مصران شوفي شنو اللي عندك فيه. كاين اللي عنده القولون العصبي، فيه العصب، كاين اللي عنده فيه ما يقدرش ياكل ليدام، كاين اللي الغازات ولا les gaz، هي هذيك الغازات في الامعاء، كاين اللي عنده الشحمه في الامعاء، كاين اللي طيب ليه المصران، كاين اللي كل واحد اش فيه. انا تنصحك تمشي عند الطبيب. هادشي اللي كاين. بالنسبة للاسينات، مرحبا بك لاله اسينات. وصفة الكسكس، يلا عندنا الدجاج المدغمر واللحم المدغمر، وصفة الكسكس. الله يرحم والدين دالا دلال، يا دلال انت ديما تابعه الكسكس، باقي ما شديتيش الكسكس اختي نور الهدى. القبض، ايوا القبض هذا هو مرض العصر. غير واحد الحاجة بغيت نقولها لكم، هو القبض راه تيعاودوا عليه ماشي مرض، ولكن الاسهال المفرط مرض. هو القبض راه ممكن انك انت تعودي المصران ديالك ما يديرش لك القبض، من الاكل اللي كتاكلي، من stress اللي كتستريسي، من الماء اللي كتشربي، امتى كتشربيه وكيفاش كتشربيه. الناس اللي دابا مجبرين باش يروضوا المصرانه، واحد الحاجة اللي خصك تربيها بحال كيكتنا، هذاك المصران خصك تعوديه. كاين اللي كيعكز المصران ديالو بالمسائل اللي كيشرب باش يسهل، يعني تيولي هو معكاز تيتسنى هو يعطي هذاك الدواء باش هو يخدم. يعني هنا كتولي في واحد المشكل كبير. روضي مصرانك باش تعودي الوقيته اللي كديري فيها كرشك هي اللي كديري فيها كرشك، ما عمرك كديريها في شي وقيته. كاينين الناس دابا اللي عندهم العادة والعيبات ديالهم كي تيصليو الصبح تطيح عليهم كلشهم، تيخصهم يمشيو يدخلوا للطواليت، ما يقدرش يديرها في وسط النهار لان صافي programmات على داك ال programme. وكاينين الناس اللي كيشربوا واحد المادة عاد تسهل لهم كرشهم، عاد كتطلق لهم. وكاينين الناس اللي كيبقاو كيحبسوا داكشي اللي في كرشهم، تيفعلوا الغازات وتيخليو داكشي كيطلع كيطلع كيبقى ساكن تما. وهذه اخطر حاجة هي هذه. اما لو ناخذوا الوقت ديالنا في الطواليت حاشاكم، بالنسبة لهادشي راه لا حياء في دين، هادشي متداول. الناس اللي بات تقول كلشي كيقعد في الطواليت، هادشي اللي كاين. مصران ديالك عودي على الماكلة الزوينة اللي ما فيهاش كثرت هاد les complications، هاد الشحوم وهادشي. عودي على الماء الدافيه مع الصباح، شوية تاع الماء دافي. عودي على الليمون، ماشي عصير الليمون، بالقشور ديالو بدوك اللب ديالو، تعودي تندغي الليمون وتصرتي اللب، لان هذاك اللب ديال الليمون احسن حاجة للمصران. هو دوك الطريفات اللي كنعصروا في العصاره، تنخليهم في العصاره وكنلوحوهم. حنا فاش كنا صغار كانوا تيعطيو لنا والدينا كناكلوهم بالمعلقه. هادو اشياء اللي عطات كان très simple. الناس يطيب لها مصران يتجهوا لشويه ورق الزيتون تا هو زوين. الناس اللي كيضرهم، كاين واحد الفئة تضرها النعناع ما تيشربوش، لانه عنده شي مشكل معاهم مع المصران، الله اعلم، ربما شي حاجه. كيمشيو الحبوبات كيطيبوه مزيان وكيشربوه، يحاولوا يكونوا شاربينه وهو مطبوخ مزيان باش يعطي الفعالية. الناس اللي عندهم مشكل تاع القبض بزاف، تاع القبض بزاف تاع القبض، جربوا الاشياء تكون دافيه، بحال الحاجة اللي كتفعل الكرش، يعني كتنوض عليك كرشك باش دغيا تخرج. ايوا هادشي اللي نقدر نقول لكم انا. باش نعطيكم شي حاجة précisément ما نعطيهاش لكم البنات. قالت لك والو حبيبتي، السؤال ديالي واش ما كيبانش ليك؟ عافاك جاوبيني. انا اختي عاد نهضر وما تنقراش هادو الميساجات. وراه بلاتي، وراه ورد كيحيد القبض، ولكن الورد راه كاينين الناس اللي ما يقدروش يشربوه، حيت الورد راه كيطلع la tension. عندكم تشربوا لشي حد، شي مرا كبيرة ولا راجل كبير، ما هو كان تيديروا تيطبخوا الورد البلدي وتيشربوه. مرحبا بك نور الهدى. اختي التعرق والحرارة راني فيا العافيه، العافية شاعله فيا. الا كنتي من الناس اللي في l'âge ديالي راه la ménopause قريبه ليك، هادشي اللي كاين، هي اللي كتعطيك داك التعرق وديك الحراره. ولا كنتي باقا صغيرة تقدر تكون الهرمونات عندك ماشي مقاده، الله اعلم، او لا تقدري نتيا تكوني ذاتك سخونة من الصغر، تكوني هكاك فيك السخانه كثيره. عليكم السلام اختي هاجر. ويلي حنا كنا في الدجاج المحمر ولينا بوزوي ولينا. قالت لك السلام عليكم، عافاك بلاتي اختي راه تيتور les commentaires، راه ما تنساوش عندنا ثلاثة الاطباق دابا بغينا ندويو عليهم، ما غاديش نساو ماليهم. قالت لك يوجر صراحة انا كان بلاتي اختي راه كيطيروا ليا الكومونتيرات. كان عادلة في الكوكوت مع كاس د الماء، وحين يطيب كنصيفط نصفيها ومن بعد عاد كنعدلها القوام. اول حاجة اختي الشمالية راه ما عرفتك علاش كتهضر، واش على التفاهيه ولا علاش، باش نجاوبك. واخا اختي هادو كاع اسئلة غادي نجاوبوا عليهم. يلا بلاتي البنات، السلام عليكم، الله يجازيك بخير. علاجتك اختي مع جميلة، شكرا لك اختي جميلة. انا ما عنديش هادشي، ما عنديش واحد الدراية به، وتنجاوبكم على الاشياء اللي ممكن نفيدكم بها كي تيفيدونا الناس. هادشي اللي كاين. هادشي تاع تكيس المبايض وهادشي يتجهوا اتجاه الطبيب، لا تكثروش قوة الاعشاب. حنا العيالات مسببين، خصوصا اللي عندها شي تكيسات وهادشي ديال عنق الرحم وهاد العجب، ردوا البال، سيروا للطبا، سيروا للطبا البنات، هما اللي كيعرفوا. يعني الطبيب عنده مسائل كيشوف بها. كاين الناس اللي كيمشيو للاعشاب، شي تينفعو شي ما تينفعو، واحد تيجي معاه 100% وواحد تيضرو 100%. ce qui fait ما تحاولوش هادشي تعطيو لشي حد اعشاب اللي هادشي اللي كاين. ما عرفناش الذات ديالنا اش فيها لداخل، ولكن الطبا عندهم المنظار وعندهم التلفازه وعندهم، حنا ما غاديش نعرفو. عندي 54 سنة، جات لي سنة ونصف هي هذيك حبيبه ديالي، ما تخافيش. انا ملي قلتي لي التعرق قلت لك اش كاين، صافي هذاك هو l'âge تاع التعرق تاع مغفرة الذنوب ديال سن تيقولوا عليه سن اليأس، ولكن هو الصراحة في ديك الوقيته تحسي براسك في اليأس. انا ماشي سن اليأس حيت صافي يأستي من الحياة ولا ما بقاش غادي تولدي، على ديك الحالة اللي كتجيك ودوك الهرمونات وديك السخانه وديك الفوغه وديك الحالة وديك كتحسي براسك صافي بغيت ترتق ليك قلبك، بحال اللي تيرميك في شي عافية وتيخوي عليك الماء. اخطر حاجة هي هذيك، ولكن مغفرة للذنوب ضروري ما نديرو شوية الاخرى. سن الامل تدخل تدوزي اختي منو عاد يولي سن الامل. تدوزي من هاد الطلعه، طلعه صعيبة البنات. كلشي ينتظرها، كلشي. كاين اللي كتجي مرخوفه وكاين اللي كتجي حراره، كتجي الموت، ما كتحسيش براسك، كتحسي براسك اش بغيت نقول لكم، واحد الحالة ما كاين ما نقول لكم، يرثى لها فعلا. ولكن اللي جات من عند الله مرحبا بها. هادشي اللي كاين، حتى حاجة ما عندها، حتى شي حاجة ما سهله، كلشي عنده هادو les conséquences و les inconvénients، كلشي عنده اللي معاه واللي ضد. هادشي اللي كاين. قالت لك كيجيني، قالت لك السلام عليكم، البانكيك مالو كيجيني ملصق والناس في اليوتيوب كيجيو مقطنه. ويلي ويلي، ممكن شي نصيحة كيفاش يجي هكاك؟ هي اللي ما تعاود. عطينا كثرة التكباس، انا غادي نعطيه لك دروك. كاع هادشي باقي عليك الزغبيه مسكينه. هنا تنين، الله يرضي عليك يا يوجر، جبتيه من قاد كلشي جار عليه لاله السعديه. شكرا. تنين تنين، داك اللي التنين اللي كيلفت ديك، ياك عرفتيه، في الرسوم المتحركة كيخرج لك العافية من فمو حتى يحطوك قدامو، تيخليوه يبقى يصوت يصوت. انت ماشي تتحرقي، بالعكس داتك تحسي بالمسام ديال لحمك تحلو يديك وكلشي تيخرج الماء. منين تيجي داك الماء الله اعلم. كاين الناس اللي ما كيخرجش لهم الماء، دوك اللي تيخرج لهم الماء راه مازال شوية كيبردوا على راسهم، اما اللي كيحسوا بديك الحرارة اللي صعيبة بزاف. ونقلبوا هذا الموضوع ونمشيو ان شاء الله، الله يبرد عنا حرارة الدنيا والاخرة يا ربي امين. ونمشيو للموضوع ديالنا باش ما نكثروش اطباق، كثروا عليا البنات. السيدة قالت لك تهجل لهم ليها هي وصحاب اليوتيوب، قالت لهم قوطني. على انت ما تتكونيش معنا. مرحبا بك اختي، واخا واخا، كلشي غادي نجاوبو. يلا يلا نبداو بالسؤال الاول باش ما نحقروش مولات السؤال. انا ما ترحمش الحقره، لا لي الحقره. مولات الدجاج، الدجاج بلاتي، الدجاجة دلال، الدجاجة دلال هو الاول بدا. الدجاج والسفه فين؟ الدجاج واللحم مدغمرين، فينكم اختي مولات الدجاج؟ باني عليك ما نشوف واش باقية معنا ولا نبقى نعاود. خاص لي حتى شي سؤال تقعد تسناه، تقعد، اقعدي اقعدي في ال live اقعدي. لقد وصلنا 100 K اليوم، محتفلين 100 K. بيت التكباس وال partage البنات، الله يرضي عليكم. انتي السفه والاخت هذا الكسكسو بريستيج والاخرى دلال. اختي تطير يا لالي، زعما بتقلعيهم بحال دوك اللي تيعيطوا للنماري في الفرماج في الاسواق الممتازة الكبرى. كتسني دوك ال charcuterie تيعطيوك شي نمره، تيخصك تيقول عيطوا لنمرتك، تيقول لك 39 ما كايناش، 40 لا ما كاينه، 41. انا تنجي لها عاد تتمجي مسكينه ولا 39، تيزربتي عليهم. عليكم السلام امينه، شكرا لك. انا جالسه، مرحبا. ها هي كاينه، قالت لك جالسة تنتظر، انها تنتظر في الدجاج المدغمر. وغادي نبداو الدجاج المدغمر البنات. انا غادي نقول وانتم غادي تحبسوا les commentaires بلا ما نقطع لكم les commentaires، انا ما تنقطعهمش حيت كاينين الناس كيدخلوا جداد تيبغيو يسلموا. تكبيس وال partage، تكبيس وال partage. وانا كنهضر، غادي نهضر على الدجاج هو الاول مدغمر، يعني الدجاج بالدغميره، وغادي نهضروا على اللحم مدغمر معسل اللي ممكن تستعمليه في بزاف الامور، ماشي هي في طبق واحد. غادي نهضروا على واحد اللحم اللي هو كيطيب وتيجي، ممكن ندفنوه في السفه، ممكن نديروه برقيقات، ممكن نستعملوه كمروزيه، وممكن نستعملوه على بزاف الامور. انتظري معنا الجواب. مع مرحبا بك اختي دلالة، هي تنضحك معاك الزوينه، مرحبا. قالت حبذا يكون دجاج بلا ديك البصله عافاك. OK، كاين دجاج بالبصله وكاين دجاج بلا بصله، ولكن راه الدجاج تاع البصله راه ما تنكثروش حنا بصله، حيت كاين تاني الدجاج بالبصله القليلة وكاين الدجاج بالبصله كثيره. غير هو راه كاين واحد الدجاج دابا اللي ولا حاليا، هو كان غير معروف ولكن الناس كيديروه، ولكن ماشي كلشي كيبغيه. كيكون فيه واحد المذاق زوين ولكن ماشي كلشي كيبغيه. مرحبا اختي la maison des saveurs by سعيده، مرحبا بك حبيبه ديالي. عليكم السلام، الله يحفظك ليا. يلا دابا تكيبيسات وال partage. ودجاجنا راه هو محطوط مغسول مقاد منشف. اللي ما سوقراش تنشف الدجاج، قلنا لكم جيبوا فوطه تكون عندكم في فوطه نقية تكون عندك ديما مصبنه ونقيه مع المنيدلات، ولا عزليها بوحدها. الناس اللي كتخاف منها تبقى زفره، ولا راه كتغسليها وتديري فيها جابير وتغسليها وتنشفيها. بقات فيها ريحه الزفوره ولا انت من اخرك تيشموا لك الزفوريه، ديما في واحد البلاستيكه رميها في ال congélateur، فوطه تكون حدا الدجاج تتسنى فيه متى تجبديها. كتجبديها تتطلق شويه، تجبدي دجاجك اللي انت عاد غسلتيه وبغيتي تنشفيه حيت الزربانه، حيت انت ماشي من الناس اللي خلاوه يتقطر. علاش؟ لي ظروف جاو ضيافين على غفلة او لا ما عندكش في الثلاجة او لا، كتمسحيها، كتعصري دجاجك، كتشدي ديك الفوطه بحال شي وحده خارجه من الحمام كتنشف راسها عادي، حيت داك الماء هو اللي كيخلي لك الزفوريه، كيجي لك المرقه ماشي هي ديك المذاق عيان. ملي كنشفوا داك الدجاج اللي غسلناه بالطريقة اللي قلت لك، اللي عندي وعندك، راه ما تبارك الله فيديوهات اللي حاهم بزاف تاع الغسيل، كيفاش نغسلوا الدجاج باقل كمية الملحة والحامض، وتيكونش فيه ريحه الزفوريه، وتيكون بنين، وتيبقى ليه اللون ديالو زوين وغزال، وفي الطياب ما تيتشتت لينا وتيبقى شاد. راه كاينين الفيديوهات. هنا كنجيبو داك الدجاج ديالنا، تنحطوه وتنبداو في القوام. الناس اللي بغات، السيدة اللي بغات البصله، احنا غادي نقولوا تاع البصله ومن بعد غادي نقولوا تاع بلا بصله، لان السيدة هادي جو قالت لك بغات المدغمر. ملي كنقولوا مدغمر كنقولوا شي حاجة اللي كاينه متقله لنا المرقه، ما يمكنش تخليها ما متقلاش. هذوك الناس اللي كيديروا داك الدجاج اللي هو كيبان بلا بصله، كيكون طايب غير بالقوام وتيبقى يتعلك في المرقه ديالو، يتعلك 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 حتى تتعلك ليه المرقه وتيبقاو يرويها، هذوك تبارك الله عليهم، ولكن راه دغميرتهم ما تتكونش الدغميره اللي كنعرفوا حنايا. نمشيو بالدجاج دغميره. صافي، كتجيبي لاله واحد الراس البصله على كل دجاجه وحده، وكنعاود نقولها لكم، راس البصله على كل دجاجه وحده، واللي عندها الدراري كثار اولا بغات دير، بغات تزيد البصله تزيدها، ايوا خاصها تكون وحده حجم متوسط على كل دجاجه. البنات اللي كانوا تيديروا العملية ديال كي كنا تنديروا حتى حنا، تنطيبوا الدجاج بشوية البصله والاخرى تنخليوها حتى الاخر، كان تيكون الوقت فين تيصيب بنادم هادشي. دابا ما بقاش الوقت، كلشي عصر السرعه. كيفاش كنديروا؟ كنشدوا ديك البصله نقسموها مربعات اولا تنديروها في Moulinex وكنطحنوها مع الماء، كطحن طحن نهائيا، حيت ملي كطحنيها كتستغلي الفرصة تاع التعليكه الاخرانية وداك العجب كله، ما تيبقاش عندك المشكل دغيا توقفي التغميره. طحنتيها، ايوا حطيها اختي في واحد الاناء وجيبي ليا الدجاج، معلقه كبيرة تاع السكينجبير، تقريبا هذيك المعلقة اللي عبرتي بها سكينجبير تديري الراس ديالها ديال البزار، البزار ما يكونش كثير، نص معلقه تاع الخرقوم، ولا كنتي دايرة الضويمه تاع الزعفران اللي كتكون وحده على كل دجاجه، وجوج دجاجات كنديروا عليهم وحده، ما تكثريش ليا الضويمات اللي يكونوا عندك جوج دجاجات. ها تسمعي كل دجاجه عليها ضويمه وتمشي تديري جوج دجاجات وديري جوج ضويمات، لا، ديري كل دجاجه عليها ضويمه، ولا كانوا عندك جوج دجاجات خليه وحيده. صافي، ديري ضويمه تاع الزعفران اولا الزعفران حور الى عندك. صافي، تجمعي هادو وكتزيدي عليهم هاد الاشياء اللي بغيت نقول لك، عويد صغيور قد الضفير الصغير ديال القرفه، ضروري يكون باش يعدل لك داك المذاق اللي انت تتخيليه في دماغك ديال التغميره. درتيه نص عصير ديال عصير تاع نص حامضه، نص حامضه معصوره، عصريها وكبيها حتى هي زيداتم. 4 الفصوص تقريبا يكونوا غليوضين بلبطين ديال الثومه، من الاحسن هنا طحنيهم مع البصله مع التفل ديال نص مصيره مغسول من الملحه، نص مصيره مغسول من الملحه، كترقديه في الماء وتغسليه وتحيدي ليه دوك العظيمات، تا طحني مع ديك البصله والثومه. سالينا. هنا عندك لي اختياري قاع قلاو بسيبيسه، الراس معلقه راس، راه قاع قلاو بسيبيسه زينة زينة حتى خيبت، اللي كثرها راه كتجي المرقه عيانه. البنات وقفتوا التكبيس وال partage، بين التكبيس وال partage. البنات يبان لي التكبيس، حيت التكبيس وقف، ال partage ما كاينش، الله يرضي عليكم. صافي، اش قلنا دروكا في القوام ونعاودوهم: على دجاجه وحده ضويمه تاع الزعفران ولا الزعفران الحور، معلقه سكينجبير، حيت السكينجبير هو اللي تيتقل لينا المرقه سواء كانت تاع اللحم ولا تاع الدجاج، الله يرحم اللي علمنا. راس معلقه تاع البزار وما تكتريش ويكون مطحون مزيان، نص معلقه تاع الخرقوم بلدي و ضفير ديال القرفه، راس معلقه صغيرة ديال قاع قلة وبسيبيسه، عصير ديال البصله، راس بصله واحد مع 4 دروس تاع الثومه مع التفل ديال المصير، حنا تنقول ليه تفل في مراكش، اللبابه ديال المصيره مشلله من الملحة مرارا وتكرارا، تيطحنوا مع شوية تاع الماء. كلشي درتيه، الملحة ما تنديروهاش، لا لا، حيت تقدري نتيا تكوني غاسله دجاجك بالملحه وباقي الصدر ديالو مالح. الناس اللي كتبغي تعرف واش الملحة كتملح واخا غسلتي الدجاج، جبدي واحد الطريف تاع الصدر وذوقيه، سيري الناس الطرف تاع الصدر كاع تمشي لنا انت الفخاد، حيت الفخاد غتلقاو ملح من هذاك الشيء، وتحت الصدر غتلقاي ملح واخا شللتيه، ذوقيه. واش قبل ما طيبيه هزي واحد طريفه اللحم وقيسي به الطرف تاع لسانك، كي كانوا تيديروا الناس في رمضان، الا بغاو يذوقوا الحريره تيذوقوها بالطرف لسانهم وقال لك حلال. هادشي اللي كاين. المهم كتذوقيه وبتلقيه مالح. اللي كتغسل بزاف الملحه، اللي كدير قياس بحال كي تندير انا بدوك الصبيع وداك وتنعاون بالموس وتنقي بالموس، هذيك راه ما غاديش تلقى المشكل. هذيك الضويمه مالحة مطحونه بالملحه، وهذاك الطفل تاع المصير واخا شللتي تيبقى شاد الملحه، وزيد على ديك المليحه اللي قستي بها المرقه ديالك، والحامض حتى هو راه مالح. الناس اللي عز عليهم الملوحه بزاف ردوا البال، راه ممكن تصوفي راسك منين تكون مسوسه، ما تقدرش تصوفي راسك الا كانت مالحه. واخا تنقولوا تنديروا الروز، تنديروا بطاطا، تحايلات اللي هي تحايلات كسوله، ماشي تحايلات مجتهده. صافي، كتشدي هذيك الدجاجة ديالك، كتمسحيها بدوك القوام كاملين وتخلي البصله والثومه. خلي لي البصله والثومه، الله يرضي عليك. شدي البصله، شدي هذيك القوام، تخشي فيها القوام مزيان، وجيبيها ليا ديك البصيله ودهنيها بديك البصله وديك اللي مطحونه مزيان مع ديك الثومه، مع داك التفل تاع المصير، ورقدي دجاجتك وخليها تما، وسيري ردي شوية تاع الماء يطيب وخويه في هذيك الطنجره ديالك، وجيبي ليا الحامضه، كلشي درتيه. جيبي لي دجاجتك، حطيها تما في داك الماء سخونه، وزيدي عليها داكشي اللي كاين، داك الشيء اللي طاح من داك القوام وداكشي. صافي، ضروري الماء السخون. اللي بغات الجلدة تلصق على الصدر، ديري الماء السخون ضروري، ما يتشتتش ليك اللحم تاع الدجاج. وما تنبقاوش نقلبوا الدجاجة كل ساعة نقلبوا فيها، لا. الا كانت دجاجه وحده تنديروا طنجره صغيرة باش تجمع ليا وتجمع لينا ونديروا اكثر عدد ممكن الماء، ماشي الطنجره قد البانيو ودجاجه تتعوم فيها، غادي تضطري باش ديري الماء كثير، بغاتي تجيك باسله اول حاجه، ثاني حاجة ما غتجمعلكش الدغميره دغيا. كيفين نديرو دجاجه وحده، نديرو اناء صغير باش هذاك الماء اللي من تتخشي الدجاجة كيطلع المستوى، توصل حتى لحدا الورك. صافي، سالينا. هذاك تقب الفخاد وداك الشيء ما كاينلاش، راه تقبنا الصدر، وريناكم تقبوا الصدر من هنا ولا من التحت، ومن اغلبية من هنا، وكتخشي صبعك بالقوة تدخليه في الصدر لداخل، راه كيطيب، ما يمكنش ما يطيبش ليك الا درتي هاد الطريقه، وتيجي بنين. راه شفتو تنوريكم العظم كيفاش يتفاصل على الصدر، والصدر تيتكال بحال تاكلي شي حاجة اللي رطبه جدا. سالينا. هادو هو الطياب ديالو كيفاش كيكون. صافي، ملي كطيب الدجاجة كتبان لك العنق ديالها، شديه من هنا وبان لك تشد ليك وتبجغ، عرفي دجاجتك سالينا. 90% كطيب الدجاجة في المريقه و10% كتقلى اولا في الفران. داك القليل اللي باقي تابعه تتخلي ليه ديك 10% باش انت ما تضطريش تخليها تطيب تطيب تطيب، ملي تبغي تهزها تتشتت، مشى لها الجلده، مشى لها الفخذ، تهرس لها الظهر، كلشي خصك يجبر. جيبيها اختي، حطيها دجيجتك تتسقطر ومسحيها من داك التفل تاع البصله وداكشي كيكون لاصق فوق منها. نقيها دجيجتك وحطيها وخلي ديك الدغيميره، تزيدي عليها معلقه ولا جوج معلقه تقريبا. الا كانت الدجاجة غليظة كديري معلقه الزيت، ولا كانت الدجاجة رقيقه ديري جوج معلقه تاع زيت روميه. هنا كتضيفي الاشياء الاختيارية ثاني عندك. الا الناس اللي كيبغيو داك عاقد وداك اللون الليموني، غادي تزيدوا فيها معلقه تاع مطشات الحك، شوية مطشات الحك في الدجاجة شويه. اللي بغا والهريسه، واللي بغاها تجي عادية و très simple وكتجي التغميره واقفه، كيخليها هكا، كيزيد دوك جوج معلقات الزيت وتيخليها تتبقى تتربخ تتربخ تتربخ، هو تيحرك تتربخ. الناس اللي بغات تزيد الكبيدات والكنيصات، الكنيصات تنديروهم من الاول، حنا قلنا هاد الهضره، تتوبوا مع الدجاج، والكبيده كنقطعوها، تنسلقوها بقشور حامض وكنرميوها في هاد المرحلة هادي، ونبقاو داين جايبين داين جايبين حتى تتبان لينا ملي كنهزو بالمغرفه تنجرو هكا، تتبان لينا واحد الزيت صفرا كتلاح. هذيك الزيت الصفرا ملي كتبان لك كتلاح، يعني الدجاج راه طاب وتيتسنى التحمار ودغميرتك وقفات. سالينا. ما تكثريش عليها ثاني الطياب من ورا ديك الزيت، لان غادي تحرق لك وتجيك واحد المذاق ما هو ما زوينش. نشوفوا واش الدجاج ما كيطيبش مع الزيت والسمن. لا، السمن الناس كدير السمن كترميه في داك الماء. انا je préfère، انا دقت ديال السمن ودرت ديال السمن ودرت ديال الزيت في الاخر، هي اللي كتضاف في الاخر، احسنهم هي اللي كتضاف في الاخر، حيت الماء كيخلي لك الدجاج ي absorber المذاق. ليدام لا، الا قاس ليدام وقاس الزبدة وقاس السمن وقاس الزيت، ما باقيش تدخل لك الماء داك المذاق للصدر وداك الداخل ديال الفخاد وداكشي ما كيدخلش ليه. هذيك تتمنعو ديك الزيت، لان صافي انت مرقتي وخليتي، يا اما تجيك واحد البلاصة فيها الزيت طالعه والمرقه لتحت تجيك بحال غادية البيوضيه، واخا درتي الزعفران الحور، واخا درتي الملون، تجي واحد الفرق اللي هو باين، ديك الزيت تجمع لك اللون والمذاق كلشي، وتتبقى ماشي متجانسة مع داك المرق. كيف نخليو الزيت الدجاج يطيب لينا هكاك. الا كنتي بتقليه راه تيشبع زيت، الا كنتي بتدخليه الفران وبدهنيه بزبيده ولا سمينه، دهنية بزبيده وسميده سمينه. انا ما كندير ليه لا زبدة لا سمن، تنخليه يطيب في داك ليدام ديالو، هو اللي في شحمته، هو اللي حتى الدجاج راه فيه الجلدة فيها الشحمه، واخا تغسليه حتى تشبعيه ضروري كتطلق لك ليدام، وكتجمعيه وتحيديه وتضيفي داك الزويته معلقه ولا جوج كي قلنا، وتتخلي ديك الدغميره توقف. هادشي اللي كاين. كنتمنى نكون جاوبتكم مزيان. بالنسبة لهاد الطريقة تاع الدجاج اللي هي انجح وحده، انا راه استعملت بزاف تاع الطرق، اسرعوهم انجحوهم، ما فيهاش العذاب، ما كتشمي باقي لا ريحه زفوريه ولا المذاق غير مقاد، كتيقول ليه متعادل. ايه، ولا الملحة مالحه. اغلبية الناس دابا تيفرحوش بالدجاج، تتاكل الدجاجة تتلقاها شوية مالحه، تتجي التغميره تتلقاها بزاف مالحه، تتولي تتورور ما عارفه باقيش دير، تتزيد الماء وتزيد البصله، ما بقاش عندك دغميره، هذيك ولات عندك مرقه. بالنسبة للسيدة اللي قالت لنا البصله، هادشي كله كنديروه بدون بصل، كيكونش البصله، كيتبقى داك الدجاج شوية تاع الماء وتيبقى تيتقلب وتيعرق، تيتقلب وتيعرق على عافية اللي ماشي مجهده، وتيبقى بحال الشوا تيجي وكيطيح واحد ليدام اللي هو marron، اللون ديالو marron مفتوح، وديك القوام تينزل في داك ليدام، وتيبقى داك ليدام تيعقد تيعقد، تيجي بحال شي عسيله اللي هي ما فيها لا فرتيت لا والو. بالنسبة للقزبور البنات راه نسيتو لكم مقبط، القزبور مقبط مع الدجاجة نسيتو لكم، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. هذه هي الطريقة الصحيحة و très simple وتتكال، ما تيجيش over يعني في المذاقات، ما تيجيش مجهد. ثاني حاجة ما تيجيش ميدم، ما تيجيش محروق، ما تيجيش بني، ما تيجيش بزاف الامور، تجي هي معتدل. الدجاج المحمر هو هذه الوصفة اللي كتمشى بزاف. بصله كتشلط في الطنجره واخا تكون مطحونه في الاول، لا انا ما كنديرهاش، ما كنديروش البصله مشلضه نهائيا، كنطحنوها. حنا في عصر السرعه، كنطحنوها مزيان وكنحيدو بحالنا. بالنسبة لطريقتك مرحبا اختي، راه ممكن ديري بصله تزيديها، ممكن نديرو نقصو الملحة من الطياب. الراجل عنده ال tension ديما كنقفرها، ايوا بعدا بتنقصي الملحة في الغسيل، ما غاديش تديريها، غتغسلي بالموس والحامض. تبعيني وردي عليا الخبار. عرفتي شنو هو الموس؟ داكشي اللي بغيت دير لك الملحة. شنو هي الملحة؟ واحد النهار انا في ال live غسلت مع البنات الدجاج بسنيده، غتقولي ويلي ويلي لا توريا، غادي نقول لكم ايه. فما هو الدور؟ اشنو هو المقارنة بين، حنا دابا تنطرحوا سؤال نجاوبوا عليه، ما هي المقارنة بين الملحة وسنيده مع الدجاج؟ نتسنى الاجوبة ديالتكم باش نشوفوا الناس واش خدامين معنا بعقلهم ولا ما اشنا هي وجه الشبه بين سنيده والملحه؟ الجواب الاول وحده، اول وحده غادي تجاوب ان شاء الله. واش الحروشيه؟ gommage، برافو عليكم، gommage الخشونه. اي سير اختي الحروشيه، تبارك الله عليكم، كتكرات. هي السموم البيضاء، لا حرشه. الحروشيه يعني كتعاونك باش تحيدي الريوق وتتجري. وعلى اختي حنا بينا ديما يعاوننا بنادم، تعاوننا الملحة وفي الاخر لقاوها قاعدة لينا في الطنجره والمرقه ما ياكلهاش ليها الراجل، تفقس. اش بغيتي ديري؟ بغيتي تشدي يديك والميس وصبيعاتك هادو، الا عندك الضفيرات حسن، هذوك الضفيرات اللي هكا لاصقين، وجري جري ونقي. انا بحال غسلت الدجاج غسلته بلا ملحه. اول حاجة انا عندي la tension، ثاني حاجة لا لا ما نحملش انا نطيب الدجاج ونلقاه مالح ولوح، راه كي absorber، راه انت كتحكي هو تيمص. لا عمر شي حاجة حطيتها في الملحة وما تملحات غادي تملح، حيت هو يلحم تيجر. كيفاش بنا نديرو؟ الناس اللي بزاف عليكم باش يحيدوا الملحة ديروا قياس مميز والحامضه كتشدها هذيك السيدة قالت لك gommage، après gommage rinçage، كتعاودي تغانسي الدجاج ولا كتحكي لها بداك نص حامضه، كتحيد ديك الزفوريه وتتجمع وتعطيك بيوض ديال اللحم، وكتجمع لك هذاك الشيء دوك الشوائب، حيت راه في الغسله الاولى كتحيدي، تتغطسيه في الماء، تشليه، تجبديه تقطر، تتعاودي تحيدي، تتعاودي تشليه، تتعاودي تحيدي، تتعاودي تشليه، تتعاودي تحيدي، تتبقاي تقولي واه كاع هادشي نسيتو، لا تيتجمع، تيبقى يتجمع وانت كتجري، تتولي الدجاجة كتدير نقية نقية على مزياناتها. بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل مع الريش، نهضروا على الريش، ملي جبدنا الوصفة جبدوها. كاين واحد الناس واخا تيبو غسلوا الدجاج مزيان تيلقاو الريش فيه، هذيك الريش اللي كيلقاو فيه باقي جديد، هي تتحل المسام، حتى المسام ديال الدجاجة ملي كتكون في الماء السخون كتحل المسام، تيخرجوا دوك الريشات اللي لداخل، خصوصا هادو ديال هنا وديال الركبات، هادي الساق ديال الرجل من التحت كيكونوا داخلين ما باينينش ملي غسلتيه، ولكن ملي تحل المسام خرجات الريشة هذاك تتحيديه، ما تخافيش منه لانه كان في وسط اللحم، يعني نقي، يعني ما تخافيش منه. ماشي حتى الناس اللي كيديروها بحال هكا، تلقى شي وحده كطيب تقول لها ويلي ويلي على الريش، الريشة القديمة كتبان والجديده كتبان. الطباخات ال high class تتكون تطيب ودايره منقاش، تيبان ملي طيبات الدجاجة وجبداتها وبردات. خصوصا الناس اللي بغات تقلي الدجاج خصو يبرد، بغيتي تقلي الدجاج خليه يبرد، بغيتي يجيك مجمع ولاصق عليه ديك الجلدة ومحمر وليموني وزوين اللون ديالو خليه يبرد، عاد قليه ولا حمريه في الفران. اتفقنا؟ ما عمرك تجبديه هو تيترتر وتنقيه هو تيترتر وتدخليه تقلاه هو تيترتر، تيبرد عاد قليه باش يجي تيصمت كلشي تيصمت، ومن يدخل ديك الزيت تيتفاجئ تيبقى كلشي صامت. Ce qui fait تما ملي كيهزوه كيبقاو كينقيو، كتحيد لك الريشه لا تبان، والقلي والفران ما تيخليش الريش يبان باقي. ملي كتقلى ما تيخليش، خصوصا تنهضر على الريش اللي تيطلع من ورا افتتاح المسام ديال الدجاجه، ديال الجلدة ديال الدجاجه. ما كنهضرش على الريش اللي نسيتي ولا ما غسلاتولكش مزيان، كهضره بوحدها. غتشوفي عينيك ميزانك، غسلات لك الدجاج جيبيه عندك قلبية، بان لك الريش عرفي راه خلاتو، ما بان الريش وحتى طيبتي عرفي راه هداكشي اللي قلت لك هو اللي كاين. مرحبا بكم. ديري الماء طايب في الطياب، عرفت مال دلال واش ما نديروش البصله؟ راه قلت لكم ديروا البصله طحنوها، الا ما كنديروش البصله في الاخر. هذا اللي كنطيب انا اللي عجبكم نتوما، اللي كنطيب في الفرحات وعند الناس وتيطلبوه ليا الناس، وكيتكال حتى الصميم، يعني كيتكال العظم والقروج وتيتكال وتيتبعوا تيقلبوا وتيجزوا داك العظم ما يسخاوش بيهم، تتلقايها تدير هكا تتكدد في العظم. هاد الطريقة اللي كندير، هادشي اللي كاين. الله يحفظكم. ايوا اختي يوجر، غادي نحط هاد ال live في المربع الاحمر باش تعاودي تصنتي، حيت الا بغيت نعاود هاد الشيء تاع الدجاج ما باقي عاودنا والو على الاخرين. عليكم السلام. قالت ليك السلام عليكم اختي، طياب تيجيني بنين، بصحتك اختي. الناس اللي قلبها ابيض وزوين هي حبيبتي، ومن عند الله تيجي الطبخ بنين. سبحان الله زهره، مش سبحان الله، ولكن كلشي يدي بنينه. هي الطرق اللي كنستعملو، ما نقدروش انا نجيب يديا وندرق انا وجهي كاع انا ونجبد يديا، ودرقي انت وجهك وجبدي يديك ونطيبو ونعطيو الحكم، ولكن نديرو طرق مختلفه. تقدر الدجاج كنتي يجيهم بنين، دجاجي انا يجيهم باسل، اولا انا دجاجي يجي بنين ودجاج هما يولي باسل. ولكن فين اختلفنا؟ اختلفنا في الطرق. ما اليد ما عندها ما دارت، ما كايناش ديك الهضره. كاينين طرق الغسيل، طرق النقاط، الشحار، طرق تكراد الخضره، طرق طرق طرق، كيفاش كتقردي، واش كتنقي ولا ما كتنقي، واش كتبقاي تنقي بزاف حتى تتولي قضية باسله، ولا واش تتخلي الوسخ حتى تجي حاجة بنينه ومعفونه بعد المفهوم، ولا تاخدي خير الامور اوسطها، كتنقي من المعفونات وما كتكثريش ثاني في الوسواس، فهمتيني؟ حيت كاينين الناس اللي عندهم وسواس. ايه البصله كطحناها مع الماء من الاول، راس البصله على دجاجه وحده. كنديروا الروز وبطاطا، ايوا مالنا عليها حاله اختي. تنديروا الروز وبطاطا اول حاجه، هذيك بطاطا راه كتمص لك كلشي وكتطلق لك النشا. ثاني حاجة الروز la même chose كيجمع. حنا كنقولوا هاد القضية اللي شي وحده حصلات عمرها تصنطات لينا وصنطات النصائح ديالنا، تنقولوا غادي دير هاد l'astuce باش تنقص شويه، توهم راسها ولكن كتبقى الملوحه. سالينا، هادشي اللي كاين. الله يحفظك اختي اسيل، مرحبا بك. سميرة الروساني اختي جاوبتك. نجاة الله يعطيك الخير، شكرا لك. الله يحفظك اسيل، مرحبا بك. نزهه مراني مرحبا بك اختي على ال suivi ديالك، شكرا لك. نجاة شكرا على الوريضه. ونمشيو للتعليكه تاع اللحم كيفاش يجينا معلك وزوين. باش يجينا المعلك وزوين اللحم ما خصناش، بلاش نقراو بعدا les commentaires. قالت لك فرشي فيها ورق طبخ ولا. المهم البنات كيتعيطوا بيناتهم، كيتردوا بيناتهم، شكرا لهم بزاف. الله يحفظك اختي شوب سعديه، مرحبا بك. امين اختي سميرة الله يحفظك تانتي. لا توريه الله يحفظك اختي امينه. يا توريه، قولوا يا توريه. عاودي طريقه الدجاج، غادي نعاودو، غادي نطول، غادي نطلقوا لكم في المربع الاحمر دروك ينسى لي ال live ان شاء الله. شكرا لك ايه ايه على القليبه الحبيبه. انا اختي غنطلقوا لكم في المربع الاحمر. الزيت نديرو فيه حبه ديال المسكه الحره. ايه حتى باسرار لاله سعيده، واخا ما تنقوليش عليهم اسرار. لاله سعيدة راكي مجتهدة راكي عاقله. ايه تنديروا المسكه الحره، هذا الصوت هذا لقيتو في بزاف الفيديوهات. حبيبات المسكه الحرة الا كان عندنا دجاج كثير بغينا نقليوه باش تجيك ديك الجلدة مقرمشه، ماشي البنه ما عندها غرض بنه، كتعاوننا المسكه الحره، كتخلي لنا مسكه ديك المعلك ديك الجلدة ومقرمشه en même temps ولابسه على الدجاجة وكتعطينا واحد اللون زوين. مسكه الحرة في الزيت. مرحبا بك. كتمشي طيبي للناس في مدينة اخرى؟ جاوبيني عافاك. oui bien sûr تنمشي تنطيب للناس في مدينة اخرى، راني جاوبتك حبيبه ديالي. بالمسكه الحرة جا حمر وغزال، ها اللي قلنا دلال مسيكه مسيكه. تنعرفكم العيالات صح، تتقول حاجة سهلة تتقول قالت لنا لا توريه مسيكه، نديرو جوج غندير ثلاثة تنتي باش دغيا تحمر. راه عصر السرعة هذا، ولكن ما كنديرو شي حاجة كنزربو عليها كتزرب علينا. مسيكه قلنا حره تقريبا تترميها في 2 لتر تاع الزيت الروميه. شنو 2 لتر الزيت؟ مسيكه حره صغيرة. بالنسبة للناس اللي بيسولوا على المسكه الحرة نعاودوا الجواب، لان كاينين الناس تبارك الله داخلين معنا ناس جداد. ملي كتمشي عند العطار تتبغي تشري مسكه، انت فرحانة وغاديه وهازه شبيكيتك، غادي نشري مسكه، غادي نشري مسكه، اش كيطرى لك؟ كتمشي تشري ال faux مسكه. المسكه الحرة هي المسكه، سمعي، المسكه الحرة مسيكه بحال المسكه اللي كندغو. اش كدير لنا المسكه اللي كندغو؟ نتسنى الجواب في الكومونتيرات، راه كان مزيان. اش كدير لنا المسكه اللي كندغو؟ كيفاش اش كيطرى لنا في فمنا، خصوصا الناس اللي دايرين l'appareil. الله يحفظك اختي فاتحه، الله يحفظك. ايه زيد دابا نعاودو نردو، كتعلق دابا نردو الخبر على الخل اللي قلتي اختي ميرال، ياك ماريا؟ ماريا كتلصق، يعني ملي تبغي تشري مسكه الحرة ما تشريش ديال الباكيه والحك، مع احتراماتي للناس موالين الحوانت. سيري لداك اللي حاطها كيعبرها، تعبر من شي حاجه، وهزي لي وحده صغيره، قولي بلاتي اخويا، اي تهزيها ويبان لك بغيت الا كانت مفروشه راه بغيت تفرش هو، ديرها تحت هذا، هادي فوتي الناب وجيبي دوك الضريسات اللي كيكونوا حدا وحطها تحت وحده. الا هما داروا لك ديك الطق عاد تحلو، عرفي راه مسكه حره هذيك. ولا ترموا لك الدجاج تهرسات بحال الدجاج في فمك، قولي لي اسمح لي راه نسيت، ما قالت ليش امي المسكه الحره، قالت لي القرفه عواد، وشري 2 دراهم القرفه ودوزي في حالك باش ما تحرجيش. هادشي اللي كاين. مرحبا. هي كاين اللي كيدير الخل في الزيت، هي واش كاع عليا الخل في الزيت بالنسبة للفريت زوين. واتاه ملي كنقولوا الدجاج والخل وفيه الحامض وبينا نديرو هذا وفيه القوام وقع قلة وبسيبيسه، من الاحسن ما ديريش، ديري مسيكه الحرة وحده لا تغني ولا تسمن من جوع. اول حاجة ما كتطلقش واحد الريحة اللي مجهده لانها وحيده. ثاني حاجة الخل راه كي تترمي تيجي تطلق واحد الفوغه تخرج تحت واحد الريحة اللي هي كتكون تتشميها تتسحب كيش قاعدة في الصناك، بلاش منه. انا je préfère وانتم دبروا راسكم، هادشي اللي كاين. مرحبا. مال الخميرات الحلوه؟ بيت اختي غنغوت، راجلي كاين، بيت اختي غنغوت، ويك ويك عباد الله، دابا يتخلعت من جاي. علاش اختي الخماره؟ لماذا الخماره يا اخوان؟ علاش هاد الخماره ولات دخل لنا في جقاقنا، في البوطه، سناننا، اللي جرح اللي دار. عندك les aphtes ديريها، حكي بها البوطه، تواليت حاشاكم، الحلوه، الكيكه، بغرير، مالكم جاتكم ساهله؟ حيت ب10 ريال ما تدارش الحلوه. الخمارات الحلوة خلاتها ميمي، ما تداش الخمار. علاش؟ شي حاجة اللي هي بغيتيها زوينه، اش بغيتي تدخلي اختي الخميرات الحلوه؟ قالت لك اللي قاتل النمل، سمعي اسئله، قالت لك تتقتل النمل. الزبده الا بتحمري في الفران دهنية بالزبيده، الا كنتي من عشاق الريحة الزبدة noisette كدهني اختي بزبيده. انا كنهز داك ليدام تاع الدغميره، ديك الزويته، وكندهن بيه بال pinceau هكا شويه، ماشي بالضروره. هادشي اللي كاين. عليكم السلام تالية القران، مرحبا بك اختي. بغيت دير لك الرغوه، واش بينا حنا شي رغوه ولا بينا داكشي ندخلو دوك لا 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 لا، ما تنظنش. حتى اللحم، الناس اللي ما تيطيبش لهم اللحم وتيديروا فيه الخمارات الحلوة راه صعيبة بزاف، ردوا البال، راه صعيبة بزاف. اللحم كيما بيكون النوع ديالو، كنتي ما مزروباش طيبيه على خاطرو. احسن حاجة كتقهر ليك اللحم هي التهنديبه. شنو التهنديبه؟ حنا مراكشين تنقولوا طيبيه على التهنديبه، هي طيبيه على ديك العافية الحمراء تاع الفاخر، وخليه تكون كثيرة وحطي فيه وسدي عليه وخليه، الله واخا يكون كافر تيسلم، يقعد تما مده طويلة ولكن غادي يطيب، غادي يطيب، غادي يعطي الطوع. ها جهنم الكحله هادي ولا عظم التمر كي قالوا الناس، كانوا الناس يقولوا ديروا عظم التمر. المهل هو المهل. يلا نمشيو دروكا. بلاتي اختي، مال البقري؟ بلاتي نشوف. قالت لك ولكن البقري ما تبكيش دغيا، ما كطيبش دغيا. لا لا، كاين البقري اللي دغيا تيطيب. لا لا كطيب، لا لا كطيب، غير هو على حساب اش بغيتي طيبي. راه كاين بغيتي طيبي الطنجيه ماشي هو بغيتي طيبي اختي كسكسو، ولا بغيتي طيبي كسكسو ماشي هو بغيتي طيبي المرقه في الكوكو تسد عليها، ولا بغيتي طيبي هاد اللحيمات اللي بنقول لك دروكا. يا اما تختاري الكتف يا اما بوصويص، ماشي بوصويص هذاك، اش تقولوا ليه، ال filet faux filet، يا اما هذا الملج، يا اما الكتف filet faux filet ولا الملج. الا بغيتي ديري هاد التعليكه اللي قلنا حنا مدغمره ولا العنقره، هادو اشياء اللي ممكن طيبيها في اللحم. ما تجيش اختي ليا شي لحم مشرنك وطيبيه وتقولي بغيتيه معلك. بديهيا الفخذ تاع العجل بعدا ما تنصحك ديما تيمشي لك هذاك الملج ديال العجل تحتاني كيكون زوين، كيجي في الطنجيه، كيجي في اللحم بالبرقوق، تيجي في هاد التعليكه اللي بينا نديرو. تقدري تطيبي وتحيدي ليه العظم ولا تخليه بعظمو ولا اللي يعجبك. كليت اللحم في شي حفلة دايرين فيه الصودا، هاد بناش نجبدو هذاك الحال تاع التريتورات، الله يهديهم. الصودا، كوكا، كاينين اشياء اللي كدار gazeuse تطبخ. شنو تطبخ؟ بحال الخماره ملي كتخوي عليها الماء تطبخ. ال gazeuse والصودا اخطر الحوايج هما هادو، يطيبوا في هذاك الشكل. الله يحفظهم الناس. شوفي الناس بحال هكا، الناس حيت تكون كثر عليهم الخدمة تيديروا هادشي، والناس اللي معقولين، تنعرف الناس اللي des traiteurs اللي كيطيبوا داكشي بالمهال وتيطيبوه زوين، الله يعطيهم الصحة وتيحتفظوا. كاينين، ما نجمعوش كلشي، كنخدم معاهم انا بعض المرات، داكشي تيكون نقي وزوين وتيجيبوا داكشي من الصباح وتيتحط في العشية بحال العرس عادي. دابا ولا traiteur، تيقول traiteur تيجيب ماكلتو طايبه من بلاصتها، تيجيب في الكوامل وداكشي طيب، علم الله. المهم الله يهدي ما خلق وصافي، هذا ما نقولوا. هنا صودا خطر، حتى الزيتون اللي تطيبو وداك المصير. المهم عرفتي ديروا وبغيت تسد لينا ال live. شوفوا شحال نتوما، 519 وباقي ما كملتوش 200 تكبيسه. يلا البنات، بينا مليون اليوم، بينا مليون تكبيسه اليوم. كاين ال live وباقي مطولة فيه، وعندي اليوم 100 K اليوم، واخا متقله بشوية عليه توصلتها بشوي بشوي. انا ما عنديش، ما تندخلش ال live نقول لهم كبيسو وديروا abonner، ديروا لي abonner، ما ديروا ليش. دابا وصلت 100، بنقعد فيها شي 3 سنين 4 سنين، شوية عليا توصلت وكنوصل مليون. ولكن تكبيسات اليوم بينا شي مليون تكبيسه الفوق، احتفالا بنا كاملين. ثاني حاجه، live اليوم هو مهم وزوين. الناس تبارك الله راه كاينه، تبارك الله كاينين الناس. يلا كلشي يدو حدا التكبيسات، الله يرضي عليكم، الله يحفظكم. نمشيو الماسك يغسلوا والماسك يغسلوا به الدجاج. ايوا اختي المفتاح، ولاو تيفعلوا الناس يفعلوا. الله يحفظنا يا اختي من كل سوء ويحفظ لنا هاد المعدة والمصيرنات. علاش الناس مرضوا دابا بالمعدة بزاف والمصارن زيادة على العصب؟ اش باقي فيها مسكين؟ راهي جليده. شوف ملي كتجيبي ديك الدواره تاعت الخروف ولا تاعت العجل كاع، تاعت العجل، يلا اي جليدات، واش بيستحملوا مساكن؟ هذاك الشيء كله بيستحملوه؟ الله يلطف بينا وصافي، هذا ما نقولوا. الله يحفظك ليا اختي خواطر، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ يلا نمشيو البنات لهاد التعليكه تاعت اللحم باش نجاوبوا على الاسئلة الناس. تعليكه اللحم هو واحد اللحم اللي كنعلكوه وكنطيبوه، تيجي معلك وملصق. ربما نصنفوه من المروزيه، ربما واخا المروزيه كيكونوا فيها العظمة تيكونوا فيها تلبره وتكون فيها قوام المروزيه. حنا نهضروا على اللحم المعلك اللي ممكن تعمليه في المروزيه، ممكن تعمليه في هذا في السفه المدفونه، ممكن تخضري به برقيقات، تزيديه لويزات. كاين الناس اللي كيديروا هكا، تيتحط بحال شوا حلو، لان كاين شوا المالح وكاين شوا الحلو، تيجي زوين. وحنا غادي نختاروا هاد ثلاثة الاشياء: الكتف ولا العنقره ولا ال filet وال faux filet ولا المنج الصغير، المنج الرقيق التحتاني. كنجيبو بصله على حسب، نقولوا حنا كيلو، كنجيبو كيلو تنديرو ليه بصله وحده. كنجيبو هنا كنهاشيوها في ال hachoir رقيق جدا، رقيقه. كنضربوها بواحد الدريس. عرفتي هاد الدريس نتوما البنات راه ضروري يكون مع اللحم، راه درس ما تتشميش ريحته. حيت انا لقيت شي ناس كيقولوا الناس لا، اللحم بالبرقوق ما ديريش فيه درس تومه. كيلو كدار فيه درس تومة صغير، سالينا مبجوغ، ما تحكيه ما تطحنيه، تبجغيه وحطيه مع العواد القرفه. كديري عواد القرفه. وبالنسبة لديك التعليكه وداك الختوريه اللي بغات تجي تطلق لنا واحد دميعه شوية في الجنب، تتجي من سكينجبير، معلقه كبيرة سكينجبير. بالنسبة للخرقوم الملون داك البلدي ما كنكثروش منه، كنديرو منه راس المعلقة باش ما يجيناش اللحم اصفر. حنا بينا اللحم يجينا بني فاتح ومعلك معسل، غادي ال marron فاتح، صافي. تيجي فيه واحد الشكيل زوين وتيجي جامع راسو، صافي. دير راس المعلقة البزار، راس المعلقه، العواد القرفه. تقريبا هاد الكيلو بدير شي 4 العواد القرفه. وجانا ال signal البنات، يلا جانا ال signal، جانا. نشوف واش نقدروا نفكو. ما عرفتش شنو تيقولوا هذا ال signal ولا. المهم هو مشى بيسد لينا، impossible. بقات لنا واحد الشيك وحده بيمشي لينا هادشي كله البنات اللي درنا من الصباح. الله يا ربي يا ربي، الحمد لله حيدنا. ما عرفتش شنو هو هذاك اللي كيجي. البنات عطيونا تكباس، الله يرجع لكم، عطيونا تكباس كثير عافاكم. good live، كابيسو وكتبوا ميرسي تيك توك، ميرسي تيك توك، ميرسي تيك توك. كتبوا لقيتاش راه كاين عندنا ال signal كثير. انا عرفت انا ملي هضرنا على داكشي الصودا وهادشي، حيت كاين اللي كيكون تيدوز تيسينيالي، ما عجبوش الهضرة اللي كنقولوا كيسينيالي. حنا كنهضروا على الطبخ هكاك. شكروا لي التيك توك، شكروا سي تيك توك، الله يعطيه الخير. سي تيك توك راه روبو، شكروا فيه، قول لي bon تيك توك، bon تيك توك، برافو عليكم. يلا تكباس البنات، عطيونا تكباس الله يطيح. شتو. ال live هابط، ال live هابط. ها هو عاد كيطلع. البنات، كتبوا bon تيك توك وكتبوا باش هادو اللي كيسينياليو معنا هما كيسينياليو وانتم كتكتبوا bon تيك توك مع التكباس. يلا، اللي عزيز عليها ال live تاع توريه وعزيز عليها هاد المحتوى اللي كنهضروا على هاد الشيء اللي هو الطبخ بامتياز وبشهاده الناس، هادشي اللي كاين. مرحبا، ميرسي تيك توك. top live، top live. البنات، شوفوا راه طيح ال live وعاود يطلع. top live، سيروا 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 كلشي. واحد المجموعة اللي ما كتعرفش تكتب، مرحبا بكم، عطونا تكباس نتوما والناس اللي كتكتب في ال clavier. Merci توريا، شكرا لك حبيبتي، الله يحفظك، شكرا. ونكملوا. قلنا ربعه العواد تاع القرفه يكونوا غلاض وزينين، معلقه تاع سكينجبير تكون عامره، راس معلقه تاع تاع الخرقوم، وراس معلقه ديال البزار. هنا حتى لهنا ودرنا كلشي زوين. شنو اللي باقي لينا هنا؟ باقي داك الضريس تاع الثومه مبجوخ، وداك الربيطه القزبر معدنوس الجنيب، وديك البصيله المهاشيه اللي هي رقيقه جدا. سالينا هنا حتى لهنا وسالينا. عندنا اختيارات: معلقه العسل، معلقه الزبده. اللي بغات تعسل وبغات تعلك وبغات تدفن، صافي، معلقه العسل، معلقه الزبده. اللي بغات السمن، تنقول لك je préfère ما ديري السمن، بغا يخلط لك واحد المذاق وبغا يجيب لك واحد الروينه. من الاحسن، كاين اللي يعزز عليهم ديك النكهه، ولكن من الزبدة احسن. زبدة نوع حيواني مع معلقه تاع العسل، كبيهم تما، سالينا. كاينين الناس اللي كيديروا هذه البودره ديال اللوز، او لا كاينين واحد الفئة تدير بودره الزنجلان، حتى هي كتجي زوينة في هادشي. معلقه وحده. خلطي لي هادشي كله مع شوية الملحه. ما تنسيش الملحه، ولكن ما تكثريش الملحه. حنا راه عندنا هنا الملح الحلو، كتحسي بالحلاوه و même temps كتحسي بالملوحه. خلطي لي هادشي مزيان وخوي عليه، روي على اللحم هي يتغطى. تيبقاو ديك الشنينفات اللحم تيبانو. كتغطيه على اللحم، كتسدي عليه، سواء كان في الطنجره اولا في الكوكوت. العافية تكون في الاول تربخ لينا داك لما تيبدا تيطبخ، تتنقصي عليه وتنسيه. مرة مرة تندوز من حدا، تندير بالمغرفه ها ها شنو ها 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 وها، يعني ما تنحركش، يعني ما تنقلبش، تنكحز ونعاود نجيب. قلت لي من حدا حتى تنشم واحد الريحة اللي هي تعليكه زوينه. هنا صافي، بصلتنا كامل طايبه دايبه، ما بيناش لحمنا طاب. تتقيسيه، تتلقاي كي اللون على برا، ماشي على برا قهوي، ومن الداخل اللون تاع اللحم باقي شاد اللون احمر. واخا طايب تيبقى شاد واحد اللون بحال مسلوق. هذوك اللي كيكثروا الماء راه كيجيو هكا هكاك. ديك التعليكه هو تيطيب، هو تيطيب، تيتعلك. عندك بزاف الاختيارات تستعمليه: يا اما تدي في اتجاه اللحم بالبرقوق وغتضيفي فيه واحد شويه، ملي تيجيك واقف على اللحم، واقفة على المريقه، يعني واقفة بزاف، واحد ربيع كاس ديال الماء السخون كنضيفوه من الجنيب ونخليوه هكا هكا، وتنقدموه برقيقات ولويزات، مشيميشات، اناناسات، كيويات اللي عندكم. والناس اللي بغات تدفنوا في السفه، كتخليه بهذيك الحالة اللي هو عليها، تفور السفه ديالو، تدفنو. وكاينين الناس اللي بغات ديروا نكهة المروزيه، في هذيك النكهة ديال المروزيه كنضيف واحد رويس ديال هذا، حيت حنا قلنا هذا يليق بزاف الامور، ولكن ما خصناش نطيبو بالقوامه المروزيه من الاول، حيت الا طيبنا بقوامه المروزيه من الاولى ولا مروزيه. نشدو القوام ديال المروزيه اللي كنت شاركت معكم وكنت عطيتها لكم بال grammage. الراس كنديروه مع الماء السخون اللي بينا نضيفو، كنضيفوه في الجنب ونخليوه تقريبا واحد ربع ساعة وهو فوق العافية مهيله، وتنقدموه كمروزيه مع لويزات مسلوقين تنرشو بهم، اولا محمرين، اولا اللي عجبكم. مرحبا، شكرا لكم. دابا تقاد هو طلع ثاني ال live. برافو عليكم البنات، وصلتم يا شتو تكباس اش كيدير، كيحارب signal. لان دابا الناس كاين اللي ما كيعجبهمش ال live كتقولي فيه هاد المعلومات، وكاين الناس اللي كتقيسي لهم ال domaine ديالهم ما تيعجبهمش الحال بهذا الشيء اللي قلنا دروكا دروكا. وكاين بعض المرات كتقولي شي كلمات اللي هما بحال كتعايري، كاين تيك توك حتى هو تيحبس لك. غادي نحط هاد ال live، غادي نحطو كله دروكا. واخا اللايفات الاخرين علاش ما حطيتهمش؟ فيهم اشياء اللي ما بغيتهاش تبان. كاينين الناس باينين فيهم وداكشي، نتوما عارفين دوك البيفيات اللي خدمت الاخرانيين كلهم فيهم الناس باينين، ما نقدرش، هما ما عطاونيش الاذن باش نلوح. دابا هذا غادي نلوحو لكم اليوم، فيه بزاف ديال لا قلت لكم الزيت على ما قلتهاش اختي كوثر. لا قلت نسيتها، نسيت معلقه تاع الزيت، نسيتها الحبيبة ديالي. شكرا لك. المهم برافو عليكم، خدمتوا عقلكم. معلقه الزيت وحده باركه عليكم باش يجي داكشي ماشي ميدم، ما يرميش لكم الزيت كثيره. وديك الزبيده اللي قلنا ضروري خصها تكون، الا كنا بغينا التعليكه تكون زوينة وحتى النكهة تكون زوينه. دابا درنا السؤال ديال الاخت اللي سولاتنا في الاول، جاوبناها. السؤال الثالث هو البانكيك، الا ما خفت نكذب. شكون اللي حطات لينا commentaire ديال كتلمع اللحم وتتخليه زوين؟ الزبدة النوع الحيواني، ماشي la بريري، ماشي ديك اللي تنخدم بها انا، النوع الحيواني اللي كناكلو، اللي كنطختينو بها الخبز. يلا هذا على ال event، وهذا على ال event بغات les pancakes، ياك؟ ال pancakes، بالنسبة للبانكيك غادي نعطيكم l'astuce ات كاملين باش ينجح معكم. كينجح مع مئات، الاف ربما ديال العيالات اللي نجح معاهم البانكيك. ما كانوش كيعرفوا ليه، تسمعوا البانكيك تيتخلعوا. اسهل حاجة في البانكيك هو انك تقولي بغيت ندير البانكيك. هي اصعب حاجه، قولي بغيت ندير البانكيك، تجيك صعيبه، ولكن اسهل حاجة هي تقاديه. يلا دالا السفه بريستيج، OK، واخا اختي، غادي نقولوا البانكيك لان تطرح هذا السؤال من وراء هذا اللحم دغمر، وهذا شي وحده اللي حطاتو ما عقلتش. المهم غادي نحطو هو الاولاني عاد نمشيو للسفه بريستيج. بالنسبة ملي كنقولوا سفه بريستيج، راه السفه مفوره بريستيج، راه كتبريستيجيها باللي بغيتي، هادشي اللي كاين، ما كايناش شي حاجة كثيرة بريستيج، هي تتمشي في الشكل ديالها. باش ما نكثروش، ملي كنقول سفه بريستيج، دارت لينا سفه بريستيج، نقدر ندير لك سفه بريستيج وهي ماشي بريستيج، عاديه، سفه عادية ونزوقها بقريفه وداكشي، راه نقول لها بريستيج. فين كيمشي البريستيج؟ كيمشي في داكشي اللي كيتزاد من الفوق، وكيمشي في داكشي اللي تيتفن في الوسط بحال هاد اللحيمات المعسلي اللي قلنا، وكيمشي في داك الشكل اللي كتعطيها، يعني شكل دائري او لا شكل هرم او لا شكل مربع او لا كتبريستيجات تما وكيعلى الثمن ديالها. واجي اختي نقول لك، فوري السفه بالطريقة اللي قلت لك، وديما تنقولها لكم. علاش ما كنبيش نعاود، نبقى نعاود؟ باش الناس ماشي تولف انني نعاود، تولف تحفظ. هذا السفه مفوره بزبيبها، بشغلها، بكل شيء ليها، مسدودة عليها في شي ميكا تكون ولا شي سطل ولا شي بواطه، وحطيها وجيبي لي هاد اللحيمات اللي قلت لك دروك، ودفني بالشكل اللي بغيتي مربع، وبريستيجي باللي بغيتي، مشيميشات معسلين، كيويات خضرين على شكل هلاليه تقطعيهم بالقطاعه، ديري لنا اختي تميرات معمرين بالكركاع، ديري الزبيب caramélisé مع شوية الكاجو، قريفه وسكر من الفوق في شي غطيرات في الجنيبات، العجب اللي بغيتي ديري فيها بريستيج، هادشي اللي كاين. وحتى في داك الطبيصه البرجيله وحده، وانت اختي وليتي بريستيج. هادي نمشيو للبانكيك. قالت لك مقاضي اختي عافاك الدجاج بحال قلنا اختي DX، غادي نحطوه في المربع الاحمر وتوسيري ليش. بالنسبة لتوريا event في المربع الاحمر اليوتيوب هو ولا شهيوه ثريا الجديد باللغة العربيه. مرحبا بكم. شنو هي احسن ماركة ديال السفه اللي تصدقوا؟ شكرا. تاعت الكرتونه، ديال الكرتونه اللي كيبيع مول الحانوت بالعبار، احسن سفه كنخدموا بها حنايا عند الناس، وكان ما كنمشيو كاع حنا للباكيه، وارخص وحده هي احسنهم. ممكن خديجة تزيدي زعفران حر. بالنسبة لهذيك التعليكه ديال اللحم ممكن تزيدي زعفران الحر، حيت حنا راه قلنا، قلت لكم واحد شوية تاع قاع قلة وبسيبيسه، ولا نسيتها؟ المهم قاع قلة وبسيبيسه ما تكثروش منها البنات، ما تمشي اي نصيب فيه الحلاوة او لا فيه هذا ولا تاع المناسبة تنديرو فيه قاع قلة وبسيبيسه، زوينه، ولكن عند رخص عند كثرو تخلي خاطرو. اللهم الراس المعلقة ضفير منها شوية من لا يغني ولا يسمن من جوع. اختي الدجاج بحال قلتو حنان، غادي نحطو في المربع الاحمر. مرحبا بكم، حيت راه شوية تنبقى نعاود نعاود نعاود. اختي حنان، هاني غادي نحط لكم في المربع، وسيري تفرجي في la partie اللي بغيتي، انا ما عنديش السوق. نقصي زيدي في الفيديو، ديري فيه اللي عجبك، ديالكم هذاك. زيت الكوك والكوك، voilà كاين ليا. كتخرج الامور على اشياء اللي كتولي جديده، هذاك الشيء كيتسمى بريستيج، ولكن المذاق تيتلف تما. نمشيو في الزبيده ونشوف القريفه وتا السكر راه تنحيدوه، الزبيده والقريفه والزبيب، ونقولوا السفه ديالتنا وشوية تاع اللوز مطحون مهرمش. ها السفه ديالتنا هي موجوده، راه نديروا لها بريستيج. ما نكثروش ثاني ندخلوا شي اشياء اللي جديدة علينا ونقولوا high classe. كاينين الناس اللي ما كياكلوش زيت الكوك، كاينين الناس اللي ما كيحملوش الكوك، باش نمشيو حنا نعطيو وصفه وديك الساعة عجبك زيت الكوك تديرها فيها. وبالنسبة للناس اللي كي قالت دلال، كاينين الناس اللي تيديروا نيسلي باش كيعلكوا السفه ديالتهم وتيجمعوها، وكيكون اخطر سفه كياكلها الانسان، ابن واخطر. سكريات كثيرة جدا، النشا في السفه كاين على مدى. دابا الناس اللي كيعرفوا خص السفه ديالتهم تلابق بلا ما يديروا لها نيسلي، خصها تجمع و même temps كتحلها تلقاي شعره وحده، هذيك هي السفه الناجحه. اما باش تلابقيها كما درتي لها غادي تجي زينة في التفوار ديالها، وغادي تعاوني بداك داك النيسلي وغادي تجمعيها. الناس دابا اش يديروا؟ تيديروا طيرات من الجناب، سكر glacé اللي عجبك، praliné اللي عجبك كتضيفيه من الجنيبات، واللي بغى شي حاجة كياكلها، حيت راه اغلبية الناس دابا ولا تيشوفوا الحلاوات وداكشي كيهربوا، ما كيبغيوهاش، كيهربوا لان مرض السكري ولا شائع ولا كثير، وماشي مرض السكري، بزاف الامراض. مرحبا بك اختي، افوض امري، شكرا لك حبيبه ديالي على الوريده. واش اختي السفه اللي في الخنشه هي اللي حسن كرتونه؟ ما كايناش، كاينه في الخنشه، لا لا، في الكرتونه ديال الكرتونه كتلقاي كرتونة كبيره، هو تيعبر منها بالكيلوات. الله يعطيك الخير اختي، شكرا على وريداتك. المربع الاحمر هو اليوتيوب، كتبي هذا الاسم اللي الفوق ديالي بالفرنسي، اولا كتبي شهيوات ثورية الجديد، غادي نلوح هذا ال live فيه استفاده للجميع. وباقي غادي نجاوبوا على الاسئلة ونمشيو للبانكيك. البنات، بالنسبة للبانكيك غادي نبدا على l'astuce تاع الطياب. نتوما 421 وحده وال live طاح، سيروا لنا 200 تكبيسه الفوق، الله يرضي عليكم. كلشي يكبس وزقوا على هذا، زكاو على les commentaires وعطيوها التكباس و partage لكم. داير لاباس؟ الحمد لله اختي سهام، كي دايره؟ والله اختي سهام ما كرهت، وحق الله ما كرهتش ليكم، ما كرهتش ندير شي projet كبير ونخدم فيه كاع اللي ما خدام. والله اختي وحق الله، لان من تسمعي الناس بغاو الخدمة وما لقاوهاش. والله اختي قلبي، غير هاد الوقيته راه ناعسه شوية القضيه، mais عاد الله دابا يدخل شهر 7. قلبي قلبي اختي، كاينه كاينه. ما لقيتي شي نقولها لك انا، خدمي من دارك شي حاجة وبيعي او ما تقعديش، باش تا ديك النفس اللي فيك تاع الخدمة ما تزكاش. اختي عرفت، الله يحسن العوان. والله اختي الله يعاونك عليهم، الله يعاونك اختي سهام 478، شكرا ليك والله يعاونك على وليداتك. والله حبيبتي شوفي، الخدمة تتغني مولاها، وحق الله كتغني، وكتغني على بزاف الامور، تتغني على المدة اليد وعلى الحوجه وعلى الفقر وعلى بزاف الامور. كيكون بزاف، واخا فيه شوية تيكون عامر. غير انا وحق الله شتي، انا كون ما دابا تنشد هاد الخدمه، انا دايرة واحد ال projet في راسي دابا، بغيت نبدا نخرج انا دوك les fonds les الخاويين، les fonds de tarte، les fonds de quiche، les fonds de pizza، كاع les fonds les خاويين، les fonds de cornets حلوين، les fonds de cornets مالحين. دابا حاليا وقت اللي قعدت دابا غادي نبدا نخدمهم ونحط في ال congélateur ونبيع، حيت يكونوا فيهم شوية الفلوس، كيكونوا ك projet اللي هو زوين. اش بغيت نقول لك احببتي سيام؟ عرفت اختي، عرفتك، الله يعفو عليك اختي ان شاء الله، ويعطيك ان شاء الله شي رزق اللي ما شافوه عينين ما قاسو يدين. عرفت اختي سيام، هي ان شاء الله يسر امورك. واش بغيت نعرف واش سهام اللي كنتي خدمتي معايا؟ ما بقاش عقلت، واش انتي سهام اللي خدمتي معايا؟ هي بغيت نشوف، حيت ملي كتبتي مطلقه طاح ليا الشك. جاوبيني الله يعطيك الستر، واش انت اللي كنتي خدمتي معايا؟ لا، انا ما عمرني خدمت معاك. OK اختي سهام، ان شاء الله يكون خير يا ربي ان شاء الله. والله اختي كان شي حاجة تنقولها في ال live، واللي يحضر راه غادي شوفي بحالك بحال بزاف تاع الناس. حتى حنا بعض المرات توقف عندنا الحركه، تنقولوا حتى حنا يا ربي شي حاجه. المهم ما تقعديش، اللي لقيتي خشي فيه يديك، سيري dépanner باش ماشي بالضرورة الكوزينه. ما لقيتيش في الكوزينه، لقيتي ال ménage، قضي بيه على ما تجي الكوزينة ان شاء الله. يقدر يتحل لك الباب من هذيك الخدمة اللي انت تنازلتي وخدمتي فيها، تعاودي تلقاي خدمة اخرى ان شاء الله في داكشي اللي بغيتي. مرحبا، شكرا لكم البنات. مالك من لوكا، عطيونا تكيبيسات البنات، يلا 200، 300، 400، علاش لا مليون؟ علاش اليوم ما نديروش مليون البنات؟ اليوم راه 100 K وصلنا كاملين. وبغيت نزيد واحد الفكره، بغيت نقولها لكم، كون انا نعرف ال live تيتخلصوا منه الناس وال live والمشاهدة تاع الفيديوهات، كونوا على يقين غادي نعود نطلق انا ال live ويظل مطلوق في المحتوى الجميل جدا اللي هو محتوى الاكل ديالي انا تاع الطبخ، يعني محتوى يشرف، ولا تكوني تلقى فيه ال live نهار كامل راه ما كاين والو. الهدايا كتخلصي عليهم، à part ça ما كاينش في المغرب. اللي فاتح ال compte bêta، فاتح ال compte ديالو في شي بلاد اخرى ولا شوف كيفاش، راه كيجي هنا كيقول لكم راه كيتخلص، وتيبداو نتوما تابعينه وتيقول لكم وتيطمعكم، وتتبقاو تتقلبوا وتتحشفوا، في الاخر تصاوبوا بخيبه امل. انا جبتها لكم من الاخر، ما كاينش، سالينا. الهدايا يه، والهدايا نتوما كي تنقول لكم القعدة ديالتكم اجمل هديه. هاد الناس اللي كيحطوا لي الهدايا الله يعطيهم الخير، تيكبروا بيا، الله يعطيهم الخير. ممكن ندخل دابا ال solde ونلقى واحد la somme اللي هي تقريبا واحد 100 درهم، 200 درهم تحطات عندي تما، ولكن هذا ماشي دافع انني نضل انا حاله ال live ونضل تنشرح ونضل تنقول ونضل باش نجمع انا 200 درهم ببروده الاكتاف، واخا تضلي تقولي، حيت هذا هو السهل السهل، ماشي حتى الممتنع. ولكن خصك تكون عندك محتوى زوين، حتى الا عطوك الناس الهدايا وتخلصتي عليها تتشرفي راسك. ما تشديش الهدايا من محتوى اللي هو خايب تيجيب لك هدايا كثير. اللهم ادخل عندك وريده وحده ولا يدخلوا عندك سبوعه وانت دايرة شي فضيحه. هادشي اللي كاين. اش كتبيع في مكناس؟ ما عرفتش. عافاك الطريقة ديال السفه من اول ما كتصدقش ليا. يلا البنات نعطيو البانكيك ونمشيو تاني للسفه نكملوا، حيت هاد السيدة قدر ما كانتش معنا في تفوار السفه، ونمشيو للبانكيك. والبانكيك اللي هو اسهل حاجة من داكشي اللي شفتو ديما تتشوفوا عندي، واحد البانكيك اللي هو زوين، souple، تيتبونجا، سبونج بوب، تيحماقوا عليه الناس، تيحماقوا عليه ال clients، حيت البانكيك ماشي ديالنا. بانكيك ديال الخارج. ملي يجي واحد من الخارج ويلقى واحد البانكيك ويقول لك ال top احسن من اللي كان قادو، يعني اجي عندي وجيبي جوج بيضات معاك. جوج، هاد جوج بيضات ممكن ديري وحده. علاش؟ حيت ماشي كلشي كيصبح عنده البيض في الثلاجه. البيض هنا كينفعنا، ولكن الخمارات كيعاونونا. هنا عندنا جوج بيضات، ما كنديروهمش Moulinex، كنديروهم في الكاس ديال هذا شي بانيو ولا زلافه كبيرة ولا. تنديرو معاهم هنا قريصه تاع الملحه، ضروري تكون واحد قريصه الملحة مع sachet تاع ال vanille وجوج معلقات ولا ثلاثة تاع سنيده. هما الاولين تتخدميهم، ضروري هاد الخدمه، ما تضيفي لهم حتى شي حاجه. سيري خدميهم حتى ما باقي يبان البيضة من سنيده، ماشي بزاف ولكن المهم خدمة تيتميلونجاو بيناتهم. كتضيفي عليهم هنا نص كاس ديال الزيت الروميه. بالنسبة لكاس، نص كاس ديال الزيت الرومية ما تخويش عليه الحليب، صبري بلاتي تطربيه، تتولي عندك واحد العجينة كي قلت لكم داك النهار ونعاود نقولها مخنخنه، تولي بحال شي حاجة كتهزها كم. هنا كتضيفي عندك نص كاس الحليب، تيجيب واحد البانكيك اللي هو بنين بزاف، لدرجة انه بنين بزاف. وكاس تاع الحليب تعطي كمية اكثر وبنين حتى هو بزاف شويه. صافي، كديري كاس ولا نص كاس، هو البديهي تا خصك ديري نص كاس، ولكن مع الوليدات خصك ديري كاس تاع الحليب في حرارة المطبخ. كتجيبي كاس، تربي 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 تربي. وهنا كتضيفي خمارة الا بغيتي يكون رقيق، جوج خمارات اللي كندير انا. الا بغيتي يكون بحال هذاك اللي تدير ليه هكا تيدير هكايا بوحدو على مزيناتو. السيدة اللي قالت لك فكرتيني كيتعجن معاها، واش عرفتي واحد السؤال سولت واحد السيدة مسكينه. ايه البنات، البنان كبسوا. يلا البنات، كيبيساتكم 200 تكبيسه. شكرا لكم والله، شوفوا المجهود ديالكم ما مشى في خلا. انا كندير رحمه الوالدين وحتى نتوما معايا، حيت بزاف الناس كيدخلوا دروك. ال partage البنات، راه ال live تيطيح، كان 500 وزيد ولا دابا 400، غادي في حالته 300. يلا هاني غادي اختي للدقيق بشويه. نجيبو كاس تاع الدقيق. بالنسبة لهاد الكاس تاع الدقيق، ملي كنعبروا الحليب، الزيت والحليب كنعبروا بكاس العنبه. ملي كنجيبو الكاس تاع الدقيق تنعبروا نفس العبار، كنجيبو كاس هو الاول، كتطربيه وتتخلي على حساب. الا درتي كاس تاع الحليب، هو اللي كندير انا، الا درتي كاس تاع الحليب كتخلي الكاس الثاني كتضيفيه بشوي بشوي. ونعاود نقول لكم، واخا نشرح حتى نشبع، راني حاطه الفيديو. هانتي بغيتي تهزي، هانتي طربتيهم، ما بقى فيهم لا حبيبات لا والو. درتي الكاس الاول وزدتي شوية من الكاس الثاني ودرتي جوج خمارات والمسائل كلها، وطربتي داكشي الاولاني وزدتي الثاني. كديري هكا، هانتي شوفي كي تندير انا. تتجبدي العجينة عندك، تتجبد معاك، تتمشي بحال لاستيك مع داك، ما كتقطع ما كتجرى ما جاريه، كتشد. فهمتي؟ داكشي علاش قلت لك خدمي ديك الخدمة الاولانية كي قلت لك تخدميها. صافي، كتضيفيها. الا ما درتلكش هكاك وجات غير تطلق، زيدي شوية من داك الكاس الثاني بشوي بشوي. غالبا راه بتهز لك واحد جوج كيسان حتى جوج كيسان لاروب ديال الطحين. صافي، هنا كتجيبي مقيلتك، سواء كانت سباعيه او خماسيه او ثلاثية او احاديه، كتجيبيها خارج النار، كدهنيها بواحد بصبعك هكا شوية الزيت وتدهني. باش علاش قلت لك صبعك؟ باش ما تكثريش ليا الزيوتات وتجي مقلي، غير شوية هكا وتتمسحي ليها باش ما يلصقوش دوك الاولانيين، هي الاولانيين، سواء زبيده ولا زيت، هي الاولانيين. ومسحي بداك ورق المنزل، الورق هذاك papier serviette. وصافي، كتجيبي مغرفه قياس وكتكبي هادوك اللعيبات، كبي حتى تتبان لك ديك التقيبه ديال هادوك الخماسيين والسباعيين ولا اللي بغيتو، كتبان لك عمرات وكتخليها شويه. تيبان لك الجنيبات يتحمروا، يتحمروا ماشي يتحرقوا. العافية تكون مهيله حتى بات تطفى، المقله تكون سخونة في الاول، ماشي تجي وتدهني بالزيت وتبداي تخبزي، لا، خص تسخني المقله صافي باش تشد واحد الحرارة معتدلة باش تخدمي بها. عاد كتكبي دوك اللعيبات، العافية تكون مهيله جدا. شفتوها في ال live ما مرة ما جوج، خبزتو معكم وتتشوفوها. وتكون ماشي نتيا عندك السباعيه ودايره ليا كانون قلت الفوله. ملي تكون عندك المقله اللي فيها كبيرة تتجيبي الكانون الكبير وكتنقصيه حتى تيبغي يطفى. صافي، ملي كدهنيه كتخليه يسخن، تبداي تخبزي، تتبان لك تحمرات الجناب والفوق باقي عندك عجينه. والله ما درتي العجينة بقات عندك الفوق وتسنيتي دوك التقيبات حتى بداو في البانكيك من الفوق، ويجيك ناشف وما يجيكش زوين. حنا راه خصنا يجينا هكا تيدير بحال داك اللي شفتو. ملي كتبان لك تحمرات والعجينه باقي الفوق جارية تتحرحر، ما سوقكش، هزي بال spatula ديك الراطه، ياك عرفتي ديك الكريطات، هزي بها من التحت بغات تهز معاك كامله. كي تندير لها هكا، انا خشيت هذيك الكراطه هزيتها، تندير لها بق، تنخبطها باش تعطيني وجه اللي هو بحال الوجه الاخر، بحال داك الوجه، بحال هذاك تيجيو. ملي كضربيها كتقرص. ما كتخليش البلايص فين يجيو فقاعات او لا اختيطات او لا بليصات بيضين، بغا يجي كلشي محمر، فهمتيني؟ بالنسبة للناس اللي بغات دير الحشو ديال ال pancake ب chocolat ولا banane ولا اللي عجبها، كديري النص ديال ديك المغرفه وتبان لك تجمعات، كتضيفي البنانات معسلين ولا معلكين ولا التفاحة ولا les compotes تاع les fruits ولا الشوكولات ولا اللي عجبك، وكتخوي عليهم تاني واحد شويه. ملي كتخوي داك شوية تتبان لك هذيك تحمرات، كتقلبي باش كيجي فيه الحشو، يعني فيه شي حاجة اللي من الداخل كراميل ولا اللي عجبكم ديروه من الداخل. عليكم السلام اختي رؤى، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ تنتمنى نكون جاوبتكم. هاد البانكيك هذا وليت انا مستغنيه على بزاف الامور، تينفعني مع ال clients. علاش؟ اول حاجة حيت هما ال clients ملي كيكونوا كور تيقولوا لي الكيكه تنحطها لهم في الفطور تياكلوا منها، ماشي حيت ما عجباتهم او لا لا، هما تيقول لك الكيكه تتكال عندهم في ال dessert، ك dessert، ما كتكالش في الفطور، خصوصا الكيكه اللي كتكون مزوقه او لا فيها شي حاجة من الفوق. غالبا تيقول لهم مساكن اش يديروا؟ تيخبيو، تيقول لك pour يا اما pour le goûter يا اما pour le dessert، تيخليوها تياكلوها من ورا مع قهوة او لا. انا البانكيك تيطيروا عليه في الفطور مزيان، باش الا حسبنا لهم البانكيك في الفطور نزيدوا لهم كيكة اخرى تاع الشوكولات ولا شي حاجة ونحسبوها عليهم في العشاء، فهمتي؟ كاب كيك لا لا، كاب كيك ماشي بحالو. كاب كيك بحال العجينات اللي بحال تقريبا، هما تيكونوا بحال. ايه هو الكاب كيك راه عرفتي حالو في الفران، والبانكيك راه في المقله. ماشي مشكل اختي، اش اللي نعاود لك؟ رؤى مرحبا بك، عاودي لينا. الله اسفي، الله يحفظك، يعطيك الصحه. اسفي باقي ما بغينا نمشيو ليه، تيكثر فيه الحوت. السفه زعما يلا السفه اللي قلتو ما عرفتوش تفورو، اجي عندي نوريك السفه. هو راه تيكونوا عندك اجتهادات، غادي تدخلي وتلقاي واحد الناس، واحد الفئه، تحية لهم من هذا المنبر، تيغسلوا السفه بالماء. ملي تيفوروها تيغسلوها بالماء، عرفتي شنو تيغسلوها بالماء؟ تيدوزوها من تحت الروبيني ولا تيعوموها في واحد la piscine تاع الماء بانيو، تيعاودوا يصفيوها ويهزوها، عاد تيعاودوا يطلعوها تفور، وتتكون عندهم احسن نتيجة وزوينه. ايه هذوك تكون عندهم كمية كثيره، ماشي انت غادي ديري ليها ربعه وتخليها تما وتبدا تقولي لي طلقت. السفه خصها تفاجئ بالماء بارد، فهموني؟ ملي كتفور الفوره الاولى كتفور بالزيت، كندهنوها، كاين اللي كيفورها بالزيت وكاين اللي كيدهنها بالزيت وتيدير ليها الماء. انا كنقول لك انت كمبتدئه، حنا راه كنا تنديروا لها 7 طوب التفويره، بلاتي نشوف، 7، 5، ها 2، 7. دابا ولا تنديروا لها 3 بحال كسكسو. هاد 7 ما كانوش تيطولوا، ولكن 3 تيطولوا. تجيبي السفه ديالك تمسحيها بالزيت مزيان وترشها ديما بليحه باش ما ننساش، باش تبنن من الاول. كنطلعها تفور، ديك التحتانيه كتكون بيضاء والفوقانيه كتبقى صفراء، سبحان الله. كتقلبي الكسكاس، كتخوي عليها الماء السخون، الماء بارد، تترشيها بالماء بارد، تترشيها وتيبان لك الماء في القصريه ما جرباتوش، تقولي ويلي ويلي ويلي. ما تخافيش، واخا بان لك الماء زاح وهي ما شرباتوش، لعبيها في داك الماء مزيان هكا بيديك، ياك؟ هزيها، بغيت لها اللون، بتجي لك بحال بغات تعجن، ما سوقكش، هزيها ديريها هكا وحطيها في الكسكاس، هي غادي تصفي راسها راسها. وتكون بالنسبة للكسكاس ملي كتحطيه خص الماء يكون تيغلي، تيطبخ، تيتربخ، يعني كاين la valeur باش باتفور، كاين la vapeur كاينه باش باتفور. سدي عليها كاع انت سدي عليها باش الفوقانيه طيب شي غطا تاع الكسكاس، ما سوقك. شوية بغات لك بحال تلابقات، ويلي ويلي ويلي، ما تخافيش، قلبيها ديريها في القصريه، خوي عليها الماء بارد، خويتي عليها الماء بارد، ايوا طلعيها تفور عاوتاني نفس الشكل. ما تجيبيش ليا داك الماء اللي شاط، انت مالكي قسقرامه؟ جيبي ماء اخر نقي، حيت هذاك راه دلح فيه النشا، حنا بينا نحيدو داك النشا، ما بيناش الا بق لينا ولا سق لينا. طلعيها تفور ونزليها نفس الشيء، فاجئيها بالزبده نوع حيواني. بالنسبة للزبيب هنا عندك يا اما تفوريه بوحدو يا اما تفوريه معاه في الفوره الاخرى. كاين الناس يبغيو طيب بزاف تيفورو من الفوره الاولى، اللي عجبك ديريه، هادشي اللي كاين. المليحه ما تنسيهاش، والزبده في الاخر ضرورية. هذيك الزبيده الناس اللي كيبغيو اللمعة تبقى فيها اللمعة كثيرة ومجهده، تضيفي منها شوية الزيت الرومية مع ديك الزبدة وتتخلطي ديك السفه ديالك. الناس اللي بغاوها تجي بنينه بالزبده وما فيهاش الزيت، كديري الزبدة في الاخر وصافي، هادشي اللي كاين. بالنسبة للاشياء الاخرى اللي هي ال vanille، ال sachet بنكهه زهره البرتقال كاختياري ماشي اجباري، كاين اللي كيدير ال vanille، كاين اللي ما تيديرهمش كاع. وبالنسبة للنسلي هادو كيبقاو اشياء اللي تضافت مؤخرا، ولكن كاين اللي كتعجبو كاين اللي ما كتعجبوش، ماشي كلشي غادي تعجبو. الله يعطيك الخير اختي، اخويا الطباخ الصغير مرحبا. شربي ليك كاس ديال الماء. والله اختي يحيى راه شي غريريف تاع الماء بارد ديال التراب، هادو راه حشبوني. يلا 500 وحده و200 مازال ما كايناش، 200 300 400 الف مليون قبل ما يدوا العصر، الله اعلم باقي قرب العصر. يلا واخا اختي رؤى يبقى مسجل، عطينا كيبيسات كنت نسالهم ديك اليوم، راه الهدية لالاك، الهدية لالا جايه، الهدية لك جاية اليوم لالا 100 K وصلت هاتوليا من بعد عناء طويل. يلا البنات كلشي تكيبيسات، يلا طلعوا معنا ال live، الله يرضي عليكم. واش اختي عندك قناه؟ اي عندي اختي قناة توريه event اولا شهيوه ثريا الجديد. شهيوه ثريا الجديد مكتوبة بالعربيه، توريه event بالفرنسي. اللي كتبتي غادي تطلع لك، دخلي ديري abonner. كاينين شي لايفات تما تفرجي فيهم، وانا غادي نحط هاد ال live كله غادي تفرجوا فيه. واش ندير الزبدة عاد نفورها؟ لا، في التفويره الاخرى ملي كتهبطيها دير لها الزبده. شحال في الساعة اختي؟ دابا هادي 4:07 قسم. Live danger. Fermez le live maintenant ou vos données seront. البنات غادي نسد ال live، راه صيفط ليا تيك توك قال لك danger في ال live، يعني عندنا signal كثير البنات. الا عاود صيفط هذا غادي ن fermer، الله اعلم. كتبوا top live نشوف ولا غادي يمشي ليا ال live كله. البنات انا غادي نسد، تيصيفط ليا ميساجات كثيرة تيك توك، كاين signal كثير بزاف، ونسد ونعاود نحل. نتلاقاو ان شاء الله.